إذن إخواني وأخواتي، الأوصاف المذكورة في الكتاب العزيز والنص الكريم لأرضنا، لكوكبنا، لسطيحنا إن شئتم، من كونه ممدودا، ممهدا، مفروشا، مسطحا، إلى آخر هذه الأوصاف الكريمة، لا يتنافى شيء منها مع حقيقة تكورها أو كرويتها. لما ذكرنا لكم، بل هو مصحح بتعبير علمائنا، مصحح للكروية، لأن الكرة إذا كانت جسما عظيما جدا بدأ كل قطعة وكل جزء منها لكائن صغير يسعى عليها ماذا؟ ممدودا مستويا مسطحا، لا خلاف في هذا. هذا بالحس، هذا إيه؟ بالحس يمكن أن يختبر، وقد اختبر بفضل الله تبارك وتعالى. هذه واحدة من عجائب القرآن الكريم إخواني وأخواتي، ويجب أن تنتبهوا إلى هذا. هذا من العلم في كتاب الله الذي يلزمنا وينفعنا. أفلا يتدبرون القرآن؟ أن القرآن إذا قال مثلا الأرض، ليس بالضرورة أن يعنى بالأرض ماذا؟ الكوكب كله، أبدا. جزء منها يسمى ماذا؟ يسمى الأرض، أليس كذلك؟ طبعا. وهذا الجزء بلا شك بالحس، بالإدراك الحسي ماذا؟ ممدود ومفروش وممهد ومسطح، وهو لنا قرار. واحد يقول لي أين الدليل؟ أدلة كثيرة في كتاب الله. ماذا قال يوسف عليه السلام لصاحب مصر؟ قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ. الأرض كل الأرض يعني خزائن مصر. مصر تسمى ماذا؟ الأرض. ماذا قال أخو يوسف الكبير حين أخذ بنيامين أيضا؟ قال فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي. إيش الأرض هنا؟ مصر. يعني الأرض هنا تسمى الأرض هي مصر. إذن الألف واللام، الألف واللام للعهد، مبادئ النحو العربي. الألف واللام للعهد. الأرض المعهودة، مش كوكب الأرض. لن يبرح كوكب الأرض وين؟ على المريخ يعني. فلن أبرح الأرض مصر. الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا. واحد يقول إيش هذه الخربطة هذه تخربطنا احنا. هم بيقولوا كنا مستضعفين في الأرض، الله بيقولوا مرد عليهم إيش؟ الملائكة بتقول لهم إيش؟ ألم تكن أرض الله واسعة، يعني أرض غير الأرض. معنى الأرض الأولى مش كل الأرض. طبعا هي مكة، وهذه نزلت في المكيين، نزلت في جماعة من المسلمين كانوا يستسرون، يتخفون بإيمانهم بإسلامهم في مكة. للأسف الشديد فلما خرج الكفار، كفار مكة، في بدر إلى وقعة بدر ضد النبي وحزبه وأصحابه، كان بعض هؤلاء معهم للأسف الشديد من الرجال طبعا، وبعضهم قتل وهو يقاتل في صف الكفار ضد صف النبي. فالله أنزل فيهم الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. إيش الأرض يقصد بها هنا؟ مكة. الأرض هنا مكة، ولا مش صحيح؟ ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها، أرض الشام، فلسطين. ولا نجاه، طب من وين نجاه؟ نجاه من أرض إلى أرض. فإذا الأرض هنا التي نجي منها والأرض التي نجي إليها جزء من الأرض، قطعة من هذا السطيح، قطعة من هذا المعمور. واضح؟ هذا كثير جدا. العربية تعرف هذا من أساليب العرب. فطبعا يمكن أن نحمل أن هذه الأرض الممدودة، الأرض المسطوحة، الأرض الموهدة، الأرض المفروجة هي الجزء الذي نستوطنه من الأرض ونسعى فيه ونحل به، وبلا شك هو كذلك، هو كذلك. أما كامل الكوكب فهو المقصود بمثل قوله يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. صحيح. لماذا؟ لأنه ما من قطعة وما من جزء في الأرض إلا ويحله ماذا؟ ليل ونهار، أليس كذلك؟ فما تقوليش هذا يقصد به أرض أيسلندا. لا، أرض العالم كله، الأرض كلها ما بين ليل ونهار يتعاقبان عليها ويختلفان فيها. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق. وعلى فكرة هذه الآيات آيات يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، صحيح؟ اختلاف الليل والنهار، نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون، ولا الليل سابق النهار. كل هذه الآيات وأمثالها تؤكد ماذا؟ أن الأرض ماذا؟ أن الأرض كروية.
وهذا لا يكون في أرض مسطحة، طبعا مع ماذا؟ مع التسليم بأن جرم الشمس أكبر من جرم الأرض أضعافا مضاعفة، وهذا ما انتهى إليه نظر العلماء الأغارقة، ونظر حتى علماء المشرق من بابليين وغيرهم وكلدانيين، ونظر علماء المسلمين، إلا نظر المسطحين الفلات ايرثرز. قال لك لا، الشمس صغيرة، كأن الأمر على قد هواهم، على قد خاطرهم. طبعا عشان تصحح نظرية هذيانية مثل هذه، أن الأرض مسطحة وعندها حواف أو قرص دائري، مسطح لكن هي قرص دائري. حنقول لكم بعدين إيش هي النظرية هذا، لازم أحط لكم فكرة عنها، عن هذا الهذيان للأسف الشديد. وعلشان تفسر ظاهرة تعاقب الليل والنهار وأشياء أخرى كثيرة، والفصول 4 وأشياء كثيرة سنذكرها بالتفصيل علميا، ماذا تأداهم هذا إلى أن ينكروا كون الشمس قصية بعيدة جدا، وكون الشمس أيضا أكبر جرما من الأرض مرات كثيرة. نحن نعرف الشمس حجمها 1,350,000 مرة حجم الأرض. طبعا هذا واضح. قال لك لا الشمس صغيرة أيها المسطحون. قديش صغيرة؟ قال لك شيء بسيط، 51 كيلومتر قطرها. إيش؟ يعني 51 كيلومتر قطرها. طب والأرض؟ لا الأرض كبيرة، الأرض أكبر من الشمس. هذيان الأرض أكبر من الشمس كثيرا. قديش قطرها؟ قال لك 4800 كيلومتر قطرها. سهل نعرف المحيط. انتم تعرفوا نسبة المحيط إلى ثابتة، الباي بسموه بالعربي 3.14 تقريبا. خلاص عندنا القطر. عندنا القطر، اضرب القطر في ماذا؟ في الباي، بيطلع عندك هذا بيطلع تقريبا 9000 مايل، حوالي 14900 كيلومتر. هذه الأرض مش 25,000 ميل، لا 9000 ميل، حتى أصغر من الأرض المكورة. بس الشمس كثير صغيرة. والعجيب قال لك القمر بحجم الشمس أيضا، قطره 51 كيلو. وين هذا؟ قديش بعيد عنا؟ الآن في الفلك الحديث طبعا تعرفوا انتم التلسكوبات والمطياف سبكتروسكوب والطيف، تحليل الطيف، قصة علم كبير جدا جدا يا أخي. ونفس النظريات التي درست بها الذرة وفجرت بها الذرة هي نفس النظريات التي عرفنا بها ماذا؟ الشمس ومكونات الشمس وعناصر الشمس. علم هذا ينتج. قال لك لا، طبعا بحسب الفلك الحديث الشمس تبعد عنا كم؟ 150 مليون كيلومتر، يقطعها الضوء في 8 دقائق. وطبعا هم الآن طبعا أيضا يضربون ويشطبون على ماذا؟ على كل تجارب سرعة الضوء. وبسرعة الضوء نستطيع أن نعرف بعد الشمس، ولا مش صحيح؟ كما نعرف أبعاد أجرام أخرى كثيرة، وعندنا المطياف. قصة علم جميل ومعقد وعباقرة قدموه. هذول لا، هكذا استهبال فقط. والهدف الأصلي الدفاع عن البايبل، انه يطلع كتاب مقدس صحيح. بصراحه حنقول هذا بعدين بالتفصيل ليش. من يوم ما نشأت النظريه هذه في القرن ال19 يطلع الكتاب المقدس صحيح والعلم كله غلط، والدنيا كلها متآمرة على الكتاب المقدس. قال لك لا، الشمس والقمر بيبعدوا عنا ويا فرحتنا 50 كيلومتر، وفي ناس لا كثير 37 35 يعني اضرب حجر هيك يمكن ممكن الطوله. قال لك الشمس قطرها بسيط 51 كيلو، وبتبعد عنا 35 كيلومتر. يا ما شاء الله. وبتدور في هالدائرة هذه أفقيا، ما فيش منحنى رأسي طبعا، بتدور أفقيا على السطح، على الطبق اللي اسمه الأرض. هذا الطبق بتدور عليها هكذا دائريا في شكل دائري. والقطر قديش؟ 4800 كيلومتر قلناها. هذه القصة. على كل حال هذه نظرية، قال لك مش نظرية، كلام فارغ. نظرية ايش؟ فرضية. أنا أسميها حتى مش فرضية، اختبرت. نوع من الهذيان والهلس والهوس الديني للأسف الشديد. وهكذا هم بعض أهل الدين، مش كل طبعا المتدينين في الغرب، لا قلة قليلة. وهؤلاء الناس الآن ما زالوا قلة منزورة، وطبعا مصيرهم إلى الفناء. يستحيل أن تثبت هذه الهذيانات والتهريفات. لا هي نظريات ولا حتى فروض محترمة، فروض جربت كلام فارغ ولا تفسر شيئا، تعجز. وسوف نرى الأرض الكروية تفسر ماذا عاد. ظواهر كثيرة جدا تفسرها على الجادة على السواء، فيما تعجز الأرض المسطحة عن تفسير شيء منها إلا بالكذب وزعم الأشياء غير المرئية، غير المرصودة، غير المفهومة، وبعناد الرأس، عناد كاس. هي خلي هيك، انتم حرين، ما عندناش مشكلة. تعرفوا انتم الحوار الشهير اللي صار بين
العالم الأمريكي الشهير هذا خفيف الدم، نيل ديغراس تايسون، وبين بي او بي هذا المغني هذا الشهير الأمريكي. فهذا البي او بي كتب على تويتر انه لا، الارض مسطحه وهذه اكذوبه وهذا كذا. فراح رد عليه هذا تايسون وجاب له ادله كثيره، وعالم فنان يعني في العلم ما شاء الله. وبعدين راح هذا بي او بي كتب اغنيه انه الارض مسطحه. العلم ما بينتصر بالاغاني ولا بالانشيده الدينيه ولا بالهور ولا بينتصر بالادله، بالحساب، بالهندسه، بالعقل، بذكاء إيراتوسثينيز، ولا مش صحيح؟ كما وصفه الراحل الكبير كارل سيغان. قال إيراتوسثينيز ايش كان عنده؟ كان عنده قدمان، وكان عنده ايش؟ عصوان، عصا حطها في الإسكندرية، وعصا حطها ايش؟ في سيين، وعقل ومقلتان عينين تنتين بشوفن، وعصايتين، واحد في الإسكندرية واحد في أسوان، ورجلين قاسوا بها المسافة، وعقل، عقل محترم، عقل رصين، مش مهلوس، مش مهووس، مش طالب للشهرة بأي ثمن، مش خالف تعرف، مش حببت أن أعرف ولو باللعن كالذي بلى في زمزم. وأجي واحد مرة راح بل في زمزم قدام الناس، الله يخرب بيتك، قال والله يلعن كذا، الله كذا، ولكن حققوا معاه، قال أردت أن أعرف، أنا هيك إنسان مغمور ماليش قيمة، هيك حبيت يحكوا عني، أردت أن أعرف ولو باللعنات. قال يقول الملعون ابن الملعون، مش مشكلة بس يصير معروف. في ناس مرضى يعني، طبعا مش معناه انه كل واحد قال بالكذا حاجه ابدا، نحترم الناس، ولكن في ناس دوافعها هيك ان يعرف انه هو يعني ما شاء الله، يعني اتى بما لم تاتي به الاوائل، خالف المسيره الفلسفيه والعلميه الانسانيه عبر 2500 سنه، طلع اذكى من كل هالبشريه هذه ما شاء الله، اللي عملت كل ما عملت وانتجت وانجزت كل ما انجزت، وهو ما انجز لنا اي شيء، هذول بالذات. وارجوني خدموا العلم في ايش؟ صراحه جيبوا لهؤلاء المسطحين خدموا العلم الحقيقي في ايش؟ ما في شيء، ما في. لانه صاحب هذه العقليه لا يمكن ان ينتج، لانه يكابر على اشياء قويه وصفها علماؤنا بانها قطعيه ويقينيه، مثل الغزالي وابن خلكان وعلماء طبعا الطبيعه المسلمون الاخرون. نعود الى ما كنا فيه اخواني واخواتي. اذن فلن ابرح الارض، كانوا مستضعفين في الارض، نجيناه الى الارض، كلها ايه؟ وإن كادوا ليستفزونك من الأرض. من المخاطب؟ النبي المحمد صلوات ربي وتسليماته عليه وآله. الله بيقول له وإن كاد كفار مكة ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها. وين ودوه؟ على زحل، على المريخ يعني؟ لا، الأرض هنا إيش؟ مكة طبعا، وقد أخرجوه من مكة وراح إلى مهاجره في المدينة على منورها 1000 مليون تحية وسلام. فلما الله يقول لك الأرض ممدودة، الأرض هذه، لكن لما يقول لك يكور الليل ويكور النهار وآيات الليل والنهار، الأرض كلها طبعا، لأنها لا تخلو من ماذا؟ من ليل ونهار يتعاقبان ويدوران ويتكوران عليها. واحد قال لك لا، شو أنت كنتوا مش فاهمين؟ إحنا مش فاهمين، كل من ذكرت من المفسرين ومن لم أذكر وهم بالمئين مش فاهمين. علماء العربية بعضهم كان يحفظ المعجمات كلها عن ظهر قلب، مش فاهمين. أخونا هذا فاهم، هو فاهم، قال لك سهلة هذه، يكور بيعمل كرة، عندك سطح هيك، تاخذ ورقه تعملها كره وبتدحرجها. وين هذا؟ وين الليل المدحرج هذا عاد؟ هو الحكايه بس انت احكي، انت شفته؟ انت بس احكي. طب كل واحد ممكن يحكي وينتحر وهو يحكي، ينتحر، يزري بعقله. يعني كل واحد قال لك ايه؟ مجنون يتكلم، عاقل يسمع. اذا اللي بيتكلم هذا قاعد ايه؟ يخطرف كما نقول بالعاميه ويعرف بما لا يعرف، مش مشكله، خليه يعرف. لن نحول بينه وبين ايه؟ التهريف، لكن سنحول بين ايه؟ بين ان نسكت على هذا التهريف. سيغتال وعي ابنائنا وبناتنا. عيب نقول لهم لا، انتبهوا، ولا تسلموا ولا تسلسوا قياداتكم ومقاداتكم لامثال هؤلاء. ضل من كانت العميان تهدي. استهدي بالعلماء اهل العلم الحقيقيين، كما قلت في مسيره البشريه وهم بالمئين وبالالوف، مش بمن يعرف. قال لك يكور، هي سطح هيك ونجيب ورقه بنكورها عليه. والله يا أريني، أنا مستعد أبصم بالعشر على هذا التفسير العجيب الغريب جدا، لا ينقضي من العجب، إذا ورجيتني في ليل مكور يعني هاي النمسة هيك وفي كرة من الليل قاعدة بتتدحرج في النمسة، هنا ليل وما خلفها إيه؟ نهار، أو كرة نهار ندخل فيها ونشوف كل حاجة. يعني تصور جميل جدا ما شاء الله، شيء لا يكاد يصدق. والعجيب إن هناك من يقول لك، والله هذا على اليوتيوب يا إخواني ويحضره عشرات الألوف، يقول لك شو في مبدأ. أي مبدأ؟ من الذي بدأه؟ من الذي بدأ به؟ من الذي قرره؟ والله ما في ولا كان في ولا في منه، مجرد تهريف أيضا بغير علم،
مجرد انتحار كلامي إنشائي. قال لك مبدأ بقول أي شيء مبسوط هو الذي يستعمل، الشيء يستعمل ويستفاد منه وهو مبسوط. طب دماغك مكور بطيخة، كيف حتعمل فيه يعني؟ تفتحه وتسطحه عشان تستفيد منه؟ طب بلاش دماغ. كرة القدم وكرة التنس وكرة السلة والكرة الطائرة، كل الكرات هذه، وطبعا كرة القدم هذه دين العصر ولا مش صحيح؟ بنستخدمها وهي مبسوطة؟ نفتح الكرة ونحاول نضغط عليها تصير مبسوطة ولا هي مكورة؟ ألوف الآلات والأشياء بما فيها الساعة تستعمل وهي إيه؟ يا سيدي حتى عيدك هذه عشان تنتبع فيها في أشياء كثيرة، وروح ادرس البيولوجيا التطورية عاد، الإيفولوشنري بيولوجي، ويقول لك إيش اللي صنع الحضارة؟ هذا الإبهام، هذا صنع الحضارة. ليه؟ خلاف الإبهام إيه؟ الشمبانزي والغوريلا والأورانغ أوتان والبونوبو، هذا الإبهام يقدر يعمل هيك، يعني بيقدر يتكور. شفتوا؟ بنتفع لما بكورها ولا مش صحيح؟ لو ايدي هيك زي الشمبانزي ايش حنتفع بها؟ انتفاع قليل جدا جدا، صح؟ لكن لما اقدر اكورها حتى ايدك بتتكور يا سيدي، وبتنتفع فيها وهي مكوره. والوف الالات الدقيقه والصغيره والكبيره لا نفع فيها الا وهي ماذا؟ الا وهي مكوره. من وين انت بتتفلسف وتقول لي ايه مسطح وبعدين ما بنخلص؟ والعجيب يا اخي، يعني لا اله الا الله، قال لك حتى ملابسك هذه، ملابسك بتنتفع فيها وهي مبسوطة. غير صحيح. ملابسي وهي غير قيد الانتفاع، لما بتكون في غير قيد الانتفاع بتكون ماذا؟ ممكن تكون مستوية وبطويها على بعضها هيك وبطلها مستوية. لما بحطها على جسم أسطواني وهو جسمي، ولا مش صحيح؟ ومع احترامي لكل يعني السمان، طبعا في سمان يعني مكورون طبعا، ولا مش صحيح؟ يعني احنا اسطوانات، في بيكون ما شاء الله يعني، وربنا يبارك للجميع. كيف اللباس هذا عشان تنتفع فيه بده يكون مسطح مستوي ولا بده يكون مكور؟ مكور واسطواني. راح بالذات انتحر ضرب لك مثل باللباس، يمكن خطر له هو بتكلم هيك وقال لك علم يا اخي. عيب اننا وصلنا. وطبعا انا مع احترامي لكل هؤلاء المتحدثين، وحتى ظني في داخلي ان منهم من يتوفر على ذكاء وعلى لياقات عقلية، بس والله محبة فيهم وفي الأمة أقول له بالله عليك يا أخي، حرام والله العظيم أن تكفر نعمة الله فيك. الله أعطاك لياقة في الكلام، لياقة في التفكير. يا رجل ابدأ من حيث انتهى الناس ولا تعد اختراع العجلة. ما تحاول تصنع لي علم جديد من أول. العاقل يبدأ من حيث انتهى غيره، بتواضع ولا يظن أنه أذكى. وطبعا هذا حقولك لا، مش حنقوله، لأنه العلم في العصر الحديث غير العلم في العصر الوسيط. اليوم العلم مؤسسة مش حتى اجتماعية، العلم مؤسسة كونية. أي عالم عشان ينشر بحثا علميا محكما لابد أن يمر بمجموعة مصافي غرابيل، وأكبر غربال إنما يكون بعد نشر هذا البحث العلمي المحكم في مجلات علمية محكمة. الغربال الأكبر ينشر ويتعاطاه ويتداوله المجتمع الكوميونتي، يعني المجتمع العلمي حول العالم. عشرات ألوف المتخصصين في هذا الحقل، الكل يسدد عليه ماذا؟ عينا ناقدة، عينا فاحصة. هذا غلط، هذا تقصير، هذا خطأ، هذا تزييف، هذا غير صحيح، هذا. فالذي يجتاز وينجح في اجتياز كل هذه المصافي والغرابيل إيش بيكون؟ بحثا علميا قويا وفكرة مؤيدة. ليس من السهل أن تغامر أنت وأنا، وخاصة بين قوسين إذا كنا من غير المتخصصين، بأن تنسبها إلى الكذب والغلط والبلاهة والحماقة. والآن واضح من هو أولى بهذه الألفاظ، ولا مش صحيح؟ هذا الذي لم يتمتع بالتواضع العلمي الحقيقي، بالتواضع العلمي الحقيقي. نعود إلى ما كنا فيه إخواني وأخواتي. إذن هذا جملة يعني ما أجاب به علماؤنا، وله تفاصيل لا تخرج عما ذكرت لكم. هذه هي الخلاصة. طيب، من علماء المسلمين في التاريخ، في الجغرافيا، في الرحلات، في الطبوغرافيا، في الطبيعة، في الفلك إلى آخره، ذهبوا إلى أن الأرض مكورة؟ لا نعلم عالما إسلاميا في العصور الإسلامية الذهبية كلها ينتمي إلى هذه العلوم قال بأن الأرض مسطحة. كل من وقفنا على كلامه منهم أكد أنها ماذا؟ مكورة كلهم.
في رأسهم أبناء موسى ابن شاكر. أكيد كلكم سمعتوا إيه؟ يقول لك أبناء موسى. هذه إحدى الأساطير الإسلامية، 3 أساطير من عجائب الدهر، من عجائب إيه؟ عصورنا الإسلامية الذهبية العلمية. محمد وأحمد والحسن أبناء موسى ابن شاكر. أعجوبة في الموسيقى، في النجوم، في الفلك، في الحيل. شيء الحيل؟ الميكانيك يسموه الحيل، والفلك بيسموه الهيئة. يقول لك في الهيئة وفي الحيل، علم الفلك، علم الميكانيك، موسوعات علمية حقيقية. سأختصر لكم باختصار شديد جدا جدا. حين ترجم العلامة الكبير كردي الأصل ابن خلكان، هذا الضبط هو الشهير، يبدو أنه حتى المستقيم لهذا الاسم، وفي يعني وجوه أخرى في ضبطه. اسمه إيه؟ ابن خلكان، عالم كردي، وكم بين قوسين وكم أمد الأكراد هذه الأمة أيضا إيه بقرائح وعقول جبارة وذكية حقيقة، ومظلومون في الوعي الإسلامي عموما. الإسهام الكردي في العلم والأدب مظلوم في الوعي الإسلامي، لا أدري لماذا. يعني لا يشار إلى أن هذا أكراد، يشار إلى الفرس كثيرا. طب والكرد عندهم إسهامات. هذا ابن خلكان على فكرة أحسن كاتب تراجم في التاريخ الإسلامي كله، ابن خلكان أحسن واحد. وفيات الأعيان حين ترجم لأبي عبد الله محمد ابن موسى ابن شاكر، هذا أحد الثلاثة، ترجم لهذا الرجل، ثم أتى إلى قضية ماذا؟ محيط الأرض وتكور الأرض، وقال لك بمعنى الكلام ابن خلكان من أبدع وأروع ما أنجزه وحققه وحرره أبناء موسى ابن شاكر هو قياس دورة كرة الأرض. بنسميها احنا ايش؟ المحيط. المحيط كلمة أحسن مختصرة، صح؟ واحد يقول ليش أحسن؟ هذيك حلوة، دورة كرة الأرض، هي الكرة ودورتها. لا، في علم النفس المعرفي، هذه معلومة على الهامش، أنا بتخصص أحيانا بس والله عشان إيه؟ نستفيد كلنا، يعني ممكن تستفيدوا، نستفيد شيء. في علم النفس التربوي والمعرفي أو الاستعرافي بسموه، في عندك نوعان من الذاكرة: الذاكرة طويلة الأمد والذاكرة بسموها العاملة، صح؟ الذاكرة القصيرة العاملة هذه، انتبه، الذاكرة العاملة إذا شغلتها بأشياء كثيرة تعوق التفكير. علشان هيك اللي بيروح بألف كتاب، اللي بيروح حتى يتكلم، يلقي محاضرة، يشرح فكرة، يجب أن يكون حريصا ألا يشغل الذاكرة العاملة بشيء يمكن الاستغناء عنه. يعني بدل ما أعبر عن معنى، عن مفهوم، كونسبت ب3 كلمات، إذا في كلمة واحدة، لا علميا تربويا بكلمة واحدة، اللي أمامك حيفهم أحسن. لما تقول هؤلاء أنجزوا حسابا لمحيط الأرض، بفهمها بسرعة. أنجزوا حسابا لدورة كرة الأرض، صار تعويق. واضح؟ هذا في علم النفس الاستعرافي وعلم النفس التربوي والتعليمي. على كل حال، فابن خلكان قال هذول أنجزوا، وبين قوسين شوف جمال الإسلاميين، ما أجمل هذه الأمة والله العظيم. مش عشان منها من الأمة الإسلامية، هذه أمة جميلة يا أخي، عندهم مزايا كثيرة بفضل الله وعندها أخطاء. المسلمون يعترفون دائما بالفضل لأهله، عندهم هذا إلى حد المرض، بظل يحيل كل شيء أخذه من غيره. يعني خاصة في الأشياء العلمية هذه يحيل لك، هذا لي بطليموس، هذا لي جالن أو جالينوس، هذا لي أبو قراط هيبوكرات، هذا لي أرسطو، هذا إيش بخلي كان قال وإن كان أهل الأرصاد ممن سبق هذه الأمة قد أنجزوا أو حرروا. قال إحنا المسلمين مش أول ناس. طبعا هتلاقي على الشبكة العنكبوتية عشرات المواقع: وقد اهتدى المسلمون لأول مرة في تاريخ الدنيا إلى قياس محيط الأرض وإلى أنها كروية. غلط غلط غلط. إحنا مش أول ناس عرفنا أنها كروية، ومش أول ناس قسنا محيط الأرض، غير صحيح. لا هذا صح ولا هذا صح. الله يحب الإنصاف. سبقنا بماذا؟ بالأغارقة، ولا مش صحيح؟ ومنهم تعلمنا بصراحة بحسب الظاهر، منهم تعلمنا هذا وزدنا عليه. والفضل للمتقدم حقيقة، وإن كان للمتأخر أيضا فضله الذي أنجزه وحظي به بالنبل بين العلماء وأهل الفكر والذكر. طيب، فابن خلكان قال لا، في ناس قبل الأمة الإسلامية قاسوا محيط الأرض، بس هذول قاسوها قال بشكل دقيق وبشكل جميل. كيف اللي حصل؟ يقول ابن خلكان إنه الخليفة عبد الله المأمون، تعرف مأمون ابن هارون الرشيد، توفى سنة 218 للهجرة. أن الخليفة المأمون عبد الله اسمه المأمون قرأ في كتب الأوائل، يعني كتب اليونان بالذات، أنهم قدروا أن الأرض كرة وأن محيطها 8000 فرسخ. والفرسخ عندهم في اللغة العلمية الإسلامية بيساوي كم؟ 3 أميال. 8 في 3 24,000. يعني صح والله 24,000. الحين هي 24,900. بس في فرق على فكرة بين الميل العربي والميل الحديث كمان، عشان يكون فرق دقيق جدا بسيط مش كثير.
عشان نعرف. المهم قال فلما المأمون قرأ هذا ثار فضوله مع الكلام، فاستدعى أبناء موسى قال لهم أريد أن تحرروا هذا، هل بتحرر معكم؟ يعني تطبقوه عمليا، تقدروا تعملوا؟ قالوا نستطيع. بآخر هذول ناس مذهلين قالوا عادي نقدر نقيس لك محيط الأرض. ثم سألوا عن أكثر البسيط استواء، قالوا وين أكثر مكان مستوي؟ فقالوا صحراء سنجار، هذه في الشمال الغربي للعراق، عن غرب الموصل بكذا يعني ميل، يمكن 50 ميل تقريبا، شيء زي هيك يعني. صح العراقيين ما شاء الله بس دروسهم طبعا احنا ما بنعرف ايش، بس هم بيعيشوا الشيء هذا. قال لك ايه صحراء سنجار، وبين قوسين اشهد بالله ان العقل العراقي يا اخواني عقل جبار، في القديم والحديث لحد الان على فكره. العراق لا تزال تنتج عباقره في الرياضيات، في الهندسه، في الحساب، في الشعر، شيء عجيب سبحان الله. هذه امه حيه، امه حيه تحتاج الى ان تستعيد فقط الثقه بنفسها والله العظيم. ويا ريت دعوه هنا لمن يسمعني من زعماء العرب، بالله عليكم، بالله استحلفكم بالله وبالتاريخ وبروح هذه الأمة وبماضي هذه الأمة ومستقبل الأجيال في هذه الأمة، ادعموا العلم، ادعموا العلماء، ادعموا النوابغ، حطوا جهدكم هنا يخلدكم التاريخ وتترحم عليكم الأجيال إلى انقطاع الدهر بصراحة. وبتدخلوا أنتوا وأمامكم دور عز جديد بإذن الله تعالى، يرفع الرؤوس، يرفع الرؤوس. علم وعندنا طاقات، لكن تريد من يستحييها. طيب فذهبوا إلى صحراء سنجار مع بعثة علمية كبيرة، عشرات الرجال وخيوط، كيلوات من الخيوط، أذكياء. وأجوا إلى مكان معين وزرعوا فيه وتدا. بدأوا من أي نقطة؟ هذه النقطة هذه. ثم ذهبوا في خط مستقيم بقدر الجهد، مش مائل مش منحرف، مستقيم. اذهب من الجنوب إلى الشمال، وكل مسافة معينة يقيسون يضعون وتدا، حبل جديد وتدا، وبقيسوا عندهم آلات طبعا تعرفوا انت الاستطلاب وغيره، آلات يقيسون بها ماذا؟ الدرجات عن طريق النجوم. النجم هذا هنا بعد كم في الأرض يصبح النجم بعيدا درجة، واضح؟ معناها بين النقطتين ماذا؟ درجة، صح؟ على الدائرة الكاملة. فعلا بعد عدد من الكيلومترات يعني فوق 60 ميل تقريبا، وجدوا قاسوا النجم قال لك في درجة. الآن حققنا درجة، خلاص انتهى، قال لك درجة. ارجع الآن فك الخيط، شوف تجربة علمية محكمة، فكوا الحبال هذه أسابيع طويلة، فكوها ومن نفس نقطة البداية ذهبوا جنوبا. اذهب استقامة يقول ابن خلكان، درجة، نفس الشيء. الدرجة هنا تقريبا أكثر من 60 ميل بقليل، هنا أكثر من 60 ميل بقليل نفسها. قال لك درجة من 360 اضرب بيطلع عندك برضو قرابة 25,000 ميل. قالوا هذا تماما مثل ما اليونان. رجعوا للمأمون العباسي قال لهم شيء بديع، شيء جميل، شكر الله جهدكم، بارك الله هذه العقول القرائح. روحوا على الكوفة، عرضة الكوفة، الكوفة أيضا مستوية، أعيدوا التجربة. أعادوها في الكوفة وتطابقت النتيجة. راح بعدين مأمون، شوف عقلية علمية، جبار الرجل هذا يا أخي. راح بعثة أخرى لا أدري، كأنه لم يكن فيها أبناء شاكر. حتى هذه البعثة فيها أبناء شاكر، فيها كان فلكيون عظام آخرون مثل سند بن علي. يعني مبلغ علمي أن أبا الريحان البيروني المتوفى سنة 440 في كتابه كتاب تحديد الأماكن، وأبو الريحان معروف من أذكى ومن أبدع من قاس ماذا؟ محيط الأرض. نعم، وعنده طريقة حساب مثلثات، كل حساب مثلثات تحت الجبل، هذه معروفة في كتب تاريخ العلم. لكن هو لم يشر، مبلغ علمي لم يذكر أبناء موسى ابن شاكر، لكن ذكر مين؟ سند ابن علي أحد الفلكيين الكبار، على أنه كان ضمن بعثة أبناء موسى ابن شاكر، ذكرها البيروني. على كل حال ذكر سند ابن علي، ففي غير هؤلاء لكن هم كانوا القادة. المأمور راح بعثة أخرى إلى الصحراء السورية بين تدمر والرقة، ونفس الشيء بس كان التقدير أبعد، يعني يبدو لم تكن بدقة بعثة أو بعثتي أبناء موسى ابن شاكر، أكثر شوية، قريب من 28,000 ميل أبعد، 3000 ميل زيادة كثير. على كل حال. طيب إذن هؤلاء أول ما ينبغي أن يذكر من من علماء الطبيعيات والكونيات الذين قاسوا محيط الأرض وأكدوا كرويتها. ابن خرداذبة في كتابه المسالك والممالك ذكر وقرر كروية الأرض.
ابن رستة في كتابه الأعلاق النفيسة قرر كروية الأرض ودافع عنها. ابن رستة بعدين المقدسي في كتابه أحسن التقاسيم دافع عن كروية الأرض واحتج لها. أبو الريحان البيروني العبقري ربما رقم 1 في العلوم الطبيعية والكونية في تاريخ الأمة الإسلامية. أبو الريحان البيروني في كتابين على الأقل مبلغ علمي البسيط، كتاب تحديد الأماكن وكتاب القانون المسعودي، هذا مطبوع موجود الآن بفضل الله تبارك وتعالى. فعل هذا، وحتى مؤرخو العلم الغربيون إذا ذكروا كروية الأرض والمحيط أكثر ما يحتجون من ماذا؟ بأبي الريحان البيروني وتجربته المستندة على حساب المثلثات، تجربة رائعة وبسيطة وبديعة جدا ودقيقة جدا في تقدير ماذا؟ محيط الكرة الأرضية، محيط الكرة الأرضية. حتى ياقوت الحموي الجغرافي الكبير والبلداني هذا والرحالة في معجم البلدان ذكر ذلك وقرره ودافع عنه. العجيب والجميل أيضا أن أبا الحسن علاء الدين ابن النفيس، عارفينه الطبيب، طبعا هذا كان طبيب وعالم حتى بالدين، عنده كتاب في السيرة وكتاب آخر في الأخلاق وفلسفة الأخلاق، يعني برضو نوع من من تعدد المواهب. فأبو الحسن علاء الدين ابن النفيس رحمة الله عليه الطبيب العظيم النابغة الشامي، هذا الرجل احتج لكروية الأرض ببرهان لا يزال إلى اليوم من أظهر وأقوى البراهين. واللي فيكم شاف المقطع البسيط لتايسون العالم الأمريكي الشهير الزنجي هذا اللطيف خفيف الدم، نفس البرهان. ليه؟ تايسون لما جه يتكلم، وطبعا بيضحك تايسون يعني مش مصدق، وقال يعني ما حبش يتورط هو يناقش الأشياء هذه، قال العلم مش معلومات وحقائق بقدر ما هو ماذا؟ منهج في التفكير، مثل على فكرة حتى الموسوعات العلمية والفلسفية في العالم لا تعرف العلم كحقائق منظمة ومرتبة أبدا، دائما تعرف على أنه ماذا؟ منهج معين، عاد كلام يطول، منهج في التفكير. فتايسون قال منهج، لو أنت فكرت بطريقة صحيحة لا يمكن أن تقول الأرض مسطحة. ما عمل زي محاضرة طويلة عريضة وتاريخية وكذا، لسه هجيب أدلة كثيرة علمية الحين، هجيب لكم أكثر أدلة كثيرة، لا، وقادر أحسن مني بكثير، ولا متخصص ما شاء الله عليه وعبقري في العلم، فنان والرجل هذا حقيقة ممتع أن تقرأ له وأن تستمع له. لكن جاب شغلة بسيطة جدا، قال أنا مرة كنت في دبي وفي شهر رمضان، وحتى غلط وفكر رمضان 40 يوم زي الصيام المسيحي، قال بقى 40 دايز، يقول له كثيرة، لا مش 30 دايز، المهم ما عليه، مش شرط، مش عالم دين هو. قال لما كنت في دبي، عجيب، في برج خليفة، في قمة برج خليفة الناس يفطرون دقيقتين بعد من يفطر، وهو في قاع برج خليفة، الأرض إذن مكورة. واحد يقول ما فهمتش حاجة، ايش دخل هذا؟ احنا اشرحوا ويانا. شوف هالحجة تاعت تايسون نيل ديغراس تايسون بكل بساطة ألقى بها هيك، وهو واثق، يعني بيضحك الرجل يقول لك كلام فارغ، الأرض كروية رغما عنك مش على خاطرك، وهايو برج خليفة يعطيك الدليل. واحد يقول ما فهمتش، ايش علاقة هذا أفطر بعد دقيقتين من اللي تحت بأنه الأرض كروية؟ سهلة. أبو الحسن علاء الدين ابن النفيس كان يفهم هذا قبل تايسون وقبل غير تايسون. عنده كتاب اسمه كتاب شرح تشريح القانون، الجزء الخاص بالتشريح بالأناتومي في قانون ابن سينا، هو شرحه، فاسمه كتاب شرح تشريح القانون. واضح؟ فهمنا ايش معناه يعني. حيتطرق الكلام إلى ماذا؟ تشريح العين وقدرة الإبصار ونظريات الإبصار في العين إلى آخره. فابن النفيس رحمة الله على روحه الكريمة، هذا العبقري مكتشف الدورة الدموية الصغرى كما تعلمون قبل ويليام هارفي، إيش عمل؟ يتكلم عن أن الذي ينظر وهو على علن أو مكان مرتفع يرى أبعد مما يراه الذي يكون ماذا؟ في السهل أو على وجه الأرض. واحد يقول لي هذا شيء معروف. لا معروف، بس ما دلالته يا رجل؟ ما دلالته؟ لو كانت الأرض فعلا مستوية إلى الآخر، فعلا هي مجرد مستوى وليس فيها احديداب، اسمه هيك احديداب، احديداب أو تقوس، إيش اللي حيصير؟ والله لو تقف تحت على الأرض أو تقف على بعد قد ما بدك، اللي حتشوفه أنا حشوفه. واضح؟ نفس الشيء. هيجيك المسطحون الفلات ايرث يقول لك لا، ما احنا قلنا لكم عندنا مبدأ اسمه ما وراء أفق الرؤية، بتبطل تشوف. يا سيدي بلاش هالمبدأ، حنجيب تلسكوب سواء نظرت وانت تحت بتلسكوب، تلسكوب
مش تنظر للمريخ، تنظر فيها على الأرض، ترى الأشياء البعيدة 20 30 40 50 كيلو. على فكرة لما الأرض تكون مستوية بالكامل، هذا فيزيولوجيا عاد شغلتنا، علم الفيزيولوجي. العين هاي كم بتشوف؟ إلى كم؟ حوالي 50 كيلو متر، يعني بدقة 47 كيلو. إيش رأيك علميا؟ فأنت الآن على الأرض مستوية تماما، وبلاش قضية أفق الرؤية، وأخذت دربيل، أخذت كاميرا بزوم قوي، أخذت تلسكوب أحسن لك من الكاميرا، صح؟ أنا ما بحبش كاميرات هذه، هتعرفوا ليش؟ لأن المسطحون بيضحكوا علينا. المسطحون يأتون بكاميرا زي كاميرا أبو آدم اللي بيصورني فيها الهبلة هذه، وبروحوا قال بيصوروا أجرام سماوية عندها زوم قوي. لما بتشوف الصورة عارف كيف تطلع أنت؟ كأنها طبق مسطح، بيطلع زحل كذا كأنه طبق، صح؟ وعندنا احنا صور مطلعاه مجسم فعلا، واضح انه ايش؟ انه يعني سفيريكال، يعني شيب، يعني شكل كروي. فبقول لك هذه فيك، مفبركه، هذه مزيفه. بلا فيك بلا ميك، انا عندي تلسكوب يا سيدي، وبديش الكاميرا الهبله هذه، حجيب التلسكوب واطلع بنفسي. وعملوها الوف طبعا، عملوها بيطلع عندك الكوكب كوكب واضح انه مجسم كروي. فبتضحكوا علينا، بتقول لي هذه الصور كاميرات، بتضحكوا على مين؟ خداع تافه جدا جدا. لأجل ماذا؟ أنا بعتبر يا أخواني دائما وأقول، والدين علمني هيك، وهذا بعض أسرار اعتزازنا بديننا. الدين علمني إنك ينبغي أن توافق الحق ولو نطق به عدوك الكافر بالله ورسله، وأن تزايل الباطل وتدمغه وإن نطق به ولي من أولياء الله في الأمة هذه. واضح؟ هيك الدين علمنا، لأن الحق من من ربكم، والله ما خلق السماوات والأرض إلا إلا بالحق. وإحنا فسرناها مرة في خطبة باختصار، معنى إلا بالحق يعني وفقا لقوانين عتيدة لا تريم ولا تزول. فهم القوانين هذه بها ستفهم أنت أنه الأرض كرة ولا سطح، كرة ولا قرص، صح ولا لا؟ فالحق، فأنا أؤمن بالحق وأرضي الحق عز وجل وأتبع الحق دائما، وباتباعي الحق أتقرب من الحق لا إله إلا هو وليس العكس. فمش مستعد أزور ولا أكذب ولا أخفي شيئا من الحقيقة. واضح يا إخواني؟ فنرجع مرة ثانية، نرجع لمين؟ إلى أبي الحسن علاء الدين ابن النفيس. ابن النفيس قال لك لما بتطلع فوق أنت بتشوف أبعد، مش لأن العين، شوف الذكي العبقري بكل بساطة، مش لأن العين اكتسبت قوة وقدرة لم تكن لديها وهي على الأرض، على وجه الأرض. قال كلا، بل لأن الأرض ليست مستوية، بل الأرض فيها ماذا؟ فيها تقوس وإحديداب. فالذي يكون على سطحها يرى إلى أمد محدود، من يرتفع فوق يرى أبعد. وهذه قضية ديغراس تايسون. إيش هي؟ واضح جدا، اللي بيكونوا تحت في برج خليفة بيشوفوا الشمس في الأفق، صح؟ الساعة 6:25 وقعت، تشك، دخل المغرب، جيب التمر في الخليج غالي، جيب التمر والماء. اللي بيكونوا فوق يرون أبعد، ولا مش صحيح؟ لسه بعد دقيقتين الشمس ماذا؟ ستنزل، صح ولا لا؟ لأنهم يرون ما وراء قوس رؤية أولئك الذين. هذا ابن النفيس كان فاهمه رحمة الله عليه، وقال لك هذا برهان على أن الأرض ماذا؟ مكورة. شوف الذكاء البشري كيف، ومن غير أدوات ومن غير شيء. كل واحد فينا شاف هذا لما طلع على هضبه هيك، ولا مش صحيح؟ وطلع على برج فيينا، وعلى أي برج؟ ولا برج إيفل هذا توريفيل، وحتشوف فعلا أبعد بكثير مما ترى، لأن الأرض مش مستوية. ولو كانت مستوية حقيقة تماما، اللي بيكون فوق حيشوف نفس الشيء اللي بيشوفه اللي تحت، وخاصة إذا كان معاه تلسكوب، عشان ما تقوليش أفق الرؤية، يحكون علينا أفق الرؤية. يقول لك جميل يا إخواني، جميل. إذن هؤلاء جميعا وغيرهم كثيرون لا يحضرني، هذا بده كلام بس أنا سجلت الكثيرين كلهم من علماء المسلمين أقروا بأن الأرض ماذا؟ مكورة. الشريف الإدريسي، هتقولي الشريف الإدريسي، الشريف الإدريسي وإحنا صغار، يعني حين يذكر الآن، روح على المكتبة الوطنية في فيينا، المكتب هنا، أول ما تدخل هتلاقي مجسم كبير لكرة أرضية وعليه الأقاليم السبعة. قال لك الإدريسي عمل هذا، مش هو نفسه زيه بالضبط، هذه صورة منه. يعني هو عمل كرة أرضية لمين؟ لروجر الثاني اللي هو ملك صقلية. الشريف الإدريسي من نسل الرسول، من نسل الحسن، من نسل الحسن بن علي، اسمه الشريف وعبد الله الإدريسي، صاحب الكتاب الشهير نزهة المشتاق في اختراق الآفاق، في اختراق الآفاق. وعمل كرة من الفضة عظيمة كبيرة على أنها مثال لكرة الأرض.
ورسم عليها الأقاليم السبعة بأنهارها وبحارها وبلدانها وخلجانها ومضائقها بشكل مذهل. جغرافي رهيب ورحالة عظيم وملاحة عجيب الرجل هذا رحمة الله عليه. ولذلك هذا نزهة المشتاق ماذا يسمى؟ الكتاب الروجري أو كتاب روجر، لأنه عملوا إيش؟ لاهيوس الثاني ملك صقلية كان بيحب المسلمين كثير وبيلبس مثل لباسهم وبوكل زيهم وعنده عمامة لأنه معجب بالإسلام وبالعلم الإسلامي. وهذا كان بيتعلم من الإدريسي. الإدريسي مش قال إنها كروية وبس، لا، وصنع لها مجسما كمان، واضح؟ ومش هيك وبس، العجيب كمان يا أخي، عجيب الرجل هذا. شوف الذكاء الإسلامي إيش قال؟ قال والأرض وإن كانت كرة إلا أنها غير صادقة إيه؟ التكور. يا ربي، شفتوا؟ أنا لما بتكلم بكشعر بدني، في نوع من الفخر حقيقة، تشعر بالفخر. هؤلاء أولئك آبائي فجئني بمثلهم يا مسطح إذا جمعتنا المجامع. وقال له يا جرير طبعا هذول آباؤنا، هذول أجدادنا. قال لك ناسا، عدنان إبراهيم عميل لناسا. خرب بيت الافتراء. ناسا إيه؟ أنا عميل للإدريس وعميل القرآن الكريم والفخر الرازي والغزالي وعميل للعقل وللذكاء. ناسا ايش دخل ناسا في القصة كلها هذه؟ ناسا وقتيش امبارح طلعت ناسا هذه. فقال لك إلا أنها غير صادقة الاستدارة. واحد يقول لي يعني إيش غير صادقة الاستدارة؟ مش فعلا كرة مثل البول نلعب فيها كرة القدم هذه وبنلعب فيها وهي إيش؟ مكورة مش مسطحة. انتبهوا، قال لك ما بتنتفعش بالشيء اللي هو مسطح الكرة هذه. عارف ليه؟ لأنه الآن ادرس أنت أي مقرر في الجغرافيا، فضلا عن مقرر أي في علم الفلك والأجرام كل ما فيها الأرض، أول شيء يقول لك الأرض لديها قطبان، صحيح؟ لديها خطان يعني محوران، محور استوائي كويرتر، ومحور ماذا؟ قطبي، القطب الشمالي القطب الجنوبي، وخط الاستواء، صحيح؟ الأرض منبعجة قليلا عند إيه؟ خط الاستواء، تلاقيها هيك شوي منبعجة، ومسطحة شوي فوق عند القطبين. بسبب إيش؟ بسبب الدوران والقوة النابذة أو الطاردة ماذا؟ المركزية. حنرجع لها لما ندلل علميا على أن الأرض مكورة. علميا حنشوف إيش القوة النابذة أو الطاردة المركزية، وليش بعجت الأرض عند إيه؟ عند خط الاستواء، انبعجت هنا وهنا وسطحت شوية فوق. هذا قليل بنسمعه بس هذا حقيقة فلكية وعلمية طبعا. جميل. طيب نرجع. فالإدريسي لا أدري كيف فهم هذا. هل عمل قياسات وهو قاعد بيسافر في البحار وكذا؟ إيش رهيب الرجل هذا. قال لك غير صادقة الاستدارة، في شوي انبعاج، وهذا صحيح 100% صحيح، واضح؟ إلى غير هؤلاء وهم كثر كما قلت لكم. العلماء اللي قرروا هذا الشيء كثرة كثرة. منهم واحد اسمه إيه؟ أبو الحسين الصوفي، أعتقد هيك عمر بن عبد الله. هذا وصفه العلامة الأمريكي المجري الأصل جورج سارتون. اللي بيعرف سارتون ألف موسوعة كبيرة اسمها إيه؟ تاريخ العلم. أرخ فيها العلم الإنساني كله وأعطى المسلمين حقهم وأشاد بالعقل والإبداع الإسلامي. قال عن أي؟ قال عن الصوفي هذا أبي الحسين الصوفي، قال هو من أعظم فلكيي الإسلام، من أعظم فلكيي الإسلام، وله طريقة في تقرير كروية الأرض، وحسب أيضا قطر الأرض، وحسب أيضا بطريقة خاصة به قطر الأرض. هذا برضو إيه؟ أحد علمائنا الذين أيدوا هذا وهم كثر. جميل. الآن بقي في المحاضرة نقطتان طويلتين إلى حد ما. النقطة الأولى وأحسن نقدمها، ماذا يقول أصحاب نظرية أو فرضية الأرض المسطحة؟ إيش بالضبط يعني؟ إيش الأرض المسطحة؟ إيش قصتها يعني؟ إيش بيقولوا؟ ونختم بعدين إيه؟ بالأدلة العلمية الآن التي ينبغي أن نتسلح بها ونعلمها لأولادنا وأبنائنا الصغار يعني، وحتى المراهقين، التي تؤيد ماذا؟ تكور الأرض، وأن الأرض كرة وليست قرصا مسطحا. جميل. النقطة الأولى سهلة. نظرية الأرض المسطحة إخواني وأخواتي طبعا، أو فرضية الأرض المسطحة، فرضية قديمة جدا قالت بها شعوب تنتمي إلى إيه؟ أصقاع وحضارات كثيرة في الشرق والغرب. لماذا طيب؟ وهي البداية لأنها الأقرب إلى الحس. يعني أنت بالحس هل ترى الأرض مقوسة؟ أبدا. ترى قوسا في الأرض؟ أبدا. كلما صوبت بصرك ونظرت بصرك ترى أنها إيه؟ مستوية. تقف على شاطئ البحر مستوي أنه يتسطح، أنه عفوا يتقوس دون إيه؟ أن تدرك هذا بالعين، دون أن تدرك هذا.
سأتي بتجربة، إذا نسيت تذكروني، تجربة شعاع الليزر تثبت أنه فعلا يتقوس البحر دون أن تدري. فبالحس فالإنسان قال لك الأرض مسطحة طبيعي. وهذا ظاهر إيش؟ العهد القديم، التوراة، العهد القديم، إنه الأرض أسطوانة مثل التابوت، تابوت العهد، تابوت عرضه أقل من إيه؟ من طولها، هيك مذكور على فكرة، عرضه أقل من إيه؟ من طولها. وهذا أيضا نفتح قوسين ونقول شوفوا بفضل الله تبارك وتعالى لم يحدث في تاريخ الفكر الإسلامي قط بفضل الله عز وجل أن عالما عذب أو شنق أو اضطهد أو ضيق عليه لأنه قال الأرض إيه؟ مكورة أو حتى إيه؟ مسطح. وما بنعرفش واحد قال مسطح ودافع عنها. محي الدين عربي مش عالم إيه؟ فلك وطبيعيات، لكن صوفي من أهل الشهود قال لك لا، يبدو أنها مسطحة. أبدا أبدا. يعني أكبر تعليق قرأنا للعلوسي قال القلب يرتاح للتكور. بس أنت تقول مسطح أنت حر، إحنا بنقول لا، مقتنعين بالتكور. بس شوف التسامح العلمي. في الغرب الأمر لم يجري على هذا النحو. حرق بعض العلماء أحياء، يا الله، أحياء لأنهم قالوا بأن الأرض ماذا؟ مكورة. هتقولي ليه؟ إيش المشكلة يا سيدي تكون مكورة؟ قال لك لا، جريمتان، يعني جريمة مزدوجة. الوجه الأول من هذه الجريمة أنه يخالف ماذا؟ نص الكتاب المقدس. مقدس أنها إيش؟ ليست مكورة، مسطحة مثل التابوت، طولها أزيد من عرضها. جميل. الشيء الثاني، وهذه هي المصيبة الكبرى، لو الأرض مكورة كرة هيك، معناها نعرف هذه الأصقاع، معناها في أصقاع أخرى من هذه إيش مالها؟ مأهولة، صح؟ أيامهم كانوش إيه؟ يعرفوا إنه في الهند والسند والصين وما لهم علاقة بهم. بتعرف الغرب حتى الأوروبي، الغرب المسيحي، متى أول عهد حقيقة بالصين؟ في عصر الكشوف الجغرافية، وعمل له هزة كبيرة وسبب إلحاد الناس. شافوا ناس اسمهم الصينيين عندهم فلسفة كونفوشيوسية وطاوية وأشياء أخرى، وطبعا ميرز أداب ولياقات في الحديث واحترام الوالد والمعلم والإمبراطور، مش ناس رقيين، 5000 سنة حضارة، ولا سمعوا بالمسيح، ولا جاهم الفادي، ولا خلصهم، ولا سفك دمه من أجلهم، ولا سمعوا به ولا سمع بهم. مصيبة. بدأت الناس تشك. ذكرت هذا في معطيات الإلحاد. هذا كان أحد أسباب الإلحاد، الكشوف الجغرافية. إيش رأيكم؟ فالمشكلة لما تقول لي الأرض مكورة وفي أصقاع أخرى معمورة وفيها بشر وهذه مواطنهم، وهذا تسمى بلغتهم إيه؟ أنتيبود. اسمها إيش؟ الأنتيبود، يعني الجهة الأخرى من الأرض اللي إيه؟ هي مواطن لبشر آخرين ما التقيناش بيهم. يمكن مين أول ما التقى بهم وشافهم وأثبتهم؟ ماجلين. هذا ماجلان يعني فرديناندو ماجلين شافهم هو وجماعته، يقول لك والله في ناس غير تانيين ما لهمش علاقة بينا ولا سمعوا بالمسيح أيامها. فقال لك الأنتيبود هذه جريمة، كل من يقول بالأنتيبود هذا مهرطق زنديق، والأشبه والأرجح أنه لا يتخلص ولا ينجو، يتفحم في جهنم. وسانت أوغسطين تعرفوه، القديس أغسطين من هيبو بالجزائر، متوفى سنة 430 للميلاد، في القرن الخامس الميلادي في أوله، فيلسوف كبير صاحب الاعترافات ومدينة الله تعرفوا. سانت أوغسطين وقف موقفا جامدا جدا من نظرية ماذا؟ الأنتيبود، وحاربها وجرمها، وظل الموقف الأوغسطيني في الغرب الأوروبي فعالا شغالا مهيمنا متسلطا لأكثر من 1000 سنة. إيش رأيكم؟ لبدايات القرن الخامس عشر الميلادي أوغسطين هو المهيمن بأفكاره، وممنوع تقول. ومع أنه كان في يعني شيء أشبه بالانكسار في القرن الثالث عشر الميلادي على يد مين؟ توماس أكوينس، توماس الأكوين يعني، وأستاذه ألبرت الكبير. ألبرت الكبير، ومعروف تأثر ألبرت ومن بعده توماس الأكويني بمن؟ بابن رشد، وخاصة ألبرت الكبير تأثر تأثرا ساحقا بابن رشد. فتوما الأكويني وأستاذه ألبرت الكبير، ومن ورائهما أو بعدهما دانتي أليجيري صاحب الكوميديا الإلهية، مالوا إلى الإذعان لفكرة ماذا؟ كروية الأرض. شافوها معقولة، تأثرا بالفلسفة الإسلامية، عقل إسلامي، أدلة، هندسة، حساب، قصة كبيرة. تأثروا بهذا. لكن جينا العصر عصر الإصلاح الديني، religious reformation. لقينا أقطاب الإصلاح الديني من عند آخرهم جامدين جدا وضد فكرة تكون الأرض، وبالتالي الأنتيبود.
وفي رأسهم مارتن لوثر، ميلانكتون تلميذه الشهير الوفي، وبعدين جون كالفن، وأخيرا زفينغلي السويسري. كل هؤلاء كانوا من عند آخرهم ضد إيه؟ ضد كروية الأرض وفكرة الأنتيبود، وجرموها، وقفوا جامدين. وقفوا إيه؟ جامدين. نعم. في واحد اسمه إيه، كان عالم اسمه إيه، شيكو داسكولي. هذا أحرق في فلورنسا المسكين، لأنه كان يعلم مذهب الأنتيبود، أحرقوه حيا، وهو عالم المسكين حيا، مع طبعا إيه عشرات آخرين اضطهدوا وعذبوا وخلعوا بالمخالع وكذا، لأنهم يقتنعون إيه بالأنتيبود. لكن شوف الحضارة الإسلامية، حضارة القلب لا يرتاح، وقال انتهينا، خلي يقول ما عندناش. نرجع لموضوعنا الآن. بدنا نشوف إيش الأرض المسطحة. كما قلت لكم هذه في القرن التاسع عشر. في القرن إيه التاسع عشر أجى رجل عنده روح دينية قوية، ويبدو عنده نوع من إيه، من الجمود الديني، اسمه سامويل روباثم. سامويل إيه روباثم، يعني مكتوب روباثام، يعني روباثم. سامويل روباثم ألف كتاب اسمه علم الفلك الزيتي، زيتيتك أسترونومي. شو زيتيتك هذه؟ لليوم هذه تخش أنت على مواقع المسطحين يقول لك الزيتيتك ميثود، المنهج الزيتي، نسبة للحرف اليوناني المشهور زيتا. تعرفوا زيتا؟ ثيتا وكذا، وزيتا زيتيتك. هذا قال لك هذا علم مؤيد بالنص المقدس. فلك يؤيد ماذا؟ ظاهر إيش؟ العهد القديم. وعنده كتاب آخر أتبعه، هذا كتيب كان أتبعه بكتاب آخر اسمه إيش؟ اسمه عدم ثبات علم الفلك الحديث وتناقضه مع الكتاب المقدس. فالقضية دينية معناها، من الأصل دينية. كبر عليهم تماما بين قوسين كما يكبر الآن على بعض أبنائنا وبناتنا إيش؟ إنه كيف كروية، ما قال بقول فرشناها مددناها بساطا مش عارف دحاها طحاها والأرض وما طح. قال لك يلا خلينا نكذب القصة هذه كلها. ووجدوا إيه منجاة ومتمسكا في كلام هؤلاء التسطيحيين الغربيين، يلا نردد وراهم، وكذبة وناسة والعلم الكاسق الفارغ، كلام فارغ. فالقضية بدأت إيش؟ دينية. وزعم هذا المسكين إيه روباثم أنه عنده أدلة على أن الأرض مسطحة ومش مكورة، وكلام كله كما قلنا هرف بإيه؟ طيب باختصار في القرن العشرين طبعا واستمر الموضوع مئات ألوف قليلة، يعني لم يجد رواجا بفضل الله تبارك وتعالى. في القرن العشرين 1956 1956 واحد اسمه سامويل شينتون، يعني شينتون بكتبه شينتون، سامويل شينتون راح عمل جمعية سماها إيش؟ سماها المجتمع العالمي لأبحاث الأرض المسطحة. المجتمع العالمي لأبحاث الأرض المسطحة، وهذا مستمر لليوم على فكرة. ويحظى ببعض الأعضاء، كل سنة أعضاء جدد بخشوا فيه بالمئات، كذا كلام فارغ، وأعطى نفسا جديدا للقضية. هذا كله حتلاقيه انت على النت، حتى ما بدنا نطول فيه، معلومات غير مهمة. المهم الآن النموذج، أنتم ضد نموذج الأرضية المكورة، ضد هذا البارادايم، يسموه بارادايم. احنا في عندنا بارادايم اسمه الأرض المكورة، وبنفسر فيها الخسوف والكسوف والليل والنهار وحركة الأعاصير ودوامات الماء واختلاف المناطق الزمنية وقصة كبيرة، والطيران والباراليكس التزيح أو اختلاف المنظر في الفلك، ونفسر فيها عشرات الأشياء. جميل. والجاذبية واختلاف الوزن، وليش وزن الشيء عند القطب فوق غير وزنه عند إيه؟ عند الاستواء بيكون أقل بنسبة 1% الوزن. قصة كبيرة، عندنا قدرة كل هذا حنشرحه الآن بسرعة. طيب أنتوا إيش نموذجكم؟ إيش البارادايم تبعكم؟ قالوا البارادايم مختلف، الأرض قرص، مثل قرص طبق تأكل فيه، هذا قرص هيك مسطح كويس، قرص دائري، في المنتصف منه القطب الشمالي بيعترفوا فيه الحمد لله. وين الأنت أركتيكا اللي هو القطب الجنوبي؟ قال لك القطب الجنوبي مش تحت زي ما بتقولوا، لا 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 لا، محيط بالقرص هذا كله من جميع الجوانب. يعني عندك قرص هيك كويس، في المنتصف القطب الشمالي، وحوله القارات. جميل. حواف، يعني داير ما يندور كما بنقول بالعامية. حواف القرص هذا كله القطب الجنوبي، جدار من الجليد بارتفاع 45 متر. طبعا الناس بتصوروش هذا لأنه مؤامرة، ممنوع يصوروه، بيضحكوا علينا، بعطونا صور ثانية كلها مؤامرات. جدار جليدي، شفتوا؟ سافرتوا إلي؟ طيب أنتوا يا مسطحون؟ قال لك لا. ليه؟ يعني حبا في الله كما يقال بالإنجليزية، لأجل روحوا صوروني إياه.
قال لك ممنوعون، تمنعنا الدول. والله العظيم هذيان، يعني أنا شعر بدني من هذا الهذيان. هذيان مساكين، سذاجة بالغة. قال لك الدول تحرس هذا الجدار الجليدي المحيط بالأرض من جميع نواحيها حراسة مشددة، ولا يسمحون لأحد أن يأتي إلى هناك. ليه؟ قال لك لسببين على الأقل رئيسين. السبب الأول عشان تستمر الأخدوعة والأكذوبة، أكذوبة الأرض إيش؟ المكورة. والسبب الثاني يروح واحد أحمق يتسلق الجدار حيقع من الأرض، حي نفسه راح في الفضاء. فيعني عشان مصلحتنا معقولة. معقول. طب يا أخي، إحنا شفنا فيه وثائقيات وشفنا رواد ومستكشفون مئات بفضل الله تبارك وتعالى. يعني في إحدى السنوات 25,000 واحد من مختلف العالم ذهبوا إلى القطب الجنوبي. ما رأيكم؟ راحوا غادي وما لقيوش غادي إيش؟ البنغوين، ولا مش صحيح؟ راحوا غادي يا أخي. كيف هذول كلهم كذابين، كلهم ما شافوش. أنتم بس اللي شفتوا من غير ما تشوفوا أنكم ممنوعون. ما كلفتوش خواطركم تروحوا. لو رحتوا مش حتلاقوا حالكم ممنوعين، وحتروحوا مع هالاكسبيديشن هذه وتشوفوا وتصوروا يا سيدي. ايه الكلام؟ قال لك هو هيك جدار داير مندور 45 متر من الجليد بعديه هو. يا ويلك بتروح فيها. الله، ايه القصه هذه؟ ومن الصخر، الارض عموما هي قرص من الصخر. قال لك يعني الماده الاصليه فيها الصخور، لا باس نمشيها. طبعا ما عندهم مش قديش عمقها بالضبط، قديش بصير عمقها هذه، لانه ممكن هذه تصير العن من من الارض المكوره. اذا صارت عميقه جدا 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 بتصير زي هيك، يعني ولا مش صحيح؟ وبتصير اشبه بالمكور يعني. لا، فمش حاسبين الشغلات هذه. ولك لا تسال، ما تكترش الاسئله، هي هيك وخلاص. طيب بعدين وقال لك هذه الارض الجاذبيه، طيب ما احنا عليها، سواء هي كره وسواء هي ايش؟ قرص. صح؟ بقع. قال لك ما في شيء اسمه جرافيتي. كذب هذا، جاذبيه كذب. شو هذا؟ يعني نيوتن والبيروني والقصه كلها. طبعا علماء المسلمين بالعشرات اللي حكوا عن الجاذبيه بفضل الله قبل نيوتن، وسموها الجاذبيه وتجذب وانجذاب، قضيه ثانيه هذه. طيب قال لك لا. طب واللي بصير هذا ليش؟ قال لك اللي بصير مش انه الارض فيها قوه جاذبيه تجذب الاجسام لا اليها، الى مركزها يعني، حسب قانون نيوتن في التربيع العكسي. قال لك الارض طالعه لفوق، محلقه في الفضاء لفوق. كيف لفوق؟ قال لك طالعه لفوق بسرعه 9 كيلو متر و8 من عشرة في الساعه. 9 8 من 10 كيلو متر في الساعه طالعه. ليه طالعه هذه؟ ايش بتسوي؟ وين رايحه؟ قال لك في قوه مش مرصوده وتشوفهاش انت، واحنا مش حاسبينها بدقه. اسمها القوه السوداء، دارك انرجي، او الطاقه السوداء، الطاقه المظلمه. هي بطريقه ما يعني بطريقه ما بتدفع الارض من تحت لفوق. فطبعا هي مدفوعه، اي شيء بده كذا، فالارض طلع له يعني تاخذه معها. يا سلام، عبقريه رهيبه. وهذه العبقريه ممكن يصنعوا بها طيارات، ممكن يصنعوا بها مكوك فضائي، ممكن يصنعوا بها ساتلايتس، اقمار صناعيه. قال لك ساتلايتس؟ ستوب، شو ساتلايتس؟ ما في ساتلايت. هم مساكين هذول. كيف يا جماعه؟ في عندنا احنا ايش؟ الوف الان الساتلايتس اكتف، يعني قيد العمل حول الارض. قال لك كذب كله، ما في منه هذا. كذب، صدقت انت؟ بيضحكوا عليك ناس اول كله، حتى يعني عرب سات وكذا. قال لك كذب كله، ما في منه هذا يا جماعه. بس الستلايت هذا قصه كبيره، وبفسر لنا 50,000 شغله بنعيش فيها حاليا، بما فيها التلفزيون وفيها الهاندي وكذا. قال لك ما في منه، كذب. طب ومكوك الفضاء هذا طلعوا فيه وشفناهم بيسبحوا فيه، الناس بيسبحوا فيه من الستينيات، بيسبحوا سباحه. قال لك كذب، معلقين في حبال معلق انت مش شايفها، وهو بصير هيك وهيك بس معلق هو، وبحركوه هم. كذب هذا. وهذا مش في الفضاء، في الارض هذا عاملينه هيك ومحطوط في طياره المكوك، مع انه ولا في طائره الى الان صنعت تستطيع انها ايش؟ تاخذ المكوك. اضخم من اي طياره المكوك الفضائي، معروف، ابعاده معروفه. قال لك محطوط في طياره بتمشي فيه هيك وبولك في الفضاء. كذب، ومعلقين عم تشوفهم ثلاثه بيعملوا هيك. طب يا سيدي في صوره ثانيه وفي اواخر الستينيات، ما كانش في ايامها لا فوتوشوب ولا ابدا، صور بسيطه بدائيه متحركه. عارف كيف؟ بتشوف انت خش على اليوتيوب، يسبح في كل الاتجاهات. الملاح الفضائي هذا بسبح هيك وبلف على جميع الجهات، لو في خيط لا بين، صح ولا لا؟
لو في حبل لبين والتف عليه، بس بدور لك هيك وبروح لقدام وبرجع. هذا كمان خيط. عقول مسطحة. احنا عقولنا مكورة بحمد الله. احنا مثل الجوزة لحد الآن مكورة، يعني فيها نوع من التركيب. على كل حال، فقال لك هي الجاذبية. وبعدين شرحت لكم الشمس والقمر. طبعا هذا القرص الأرض قال لك قرص كبير، قطره 4800 كيلو متر. واضح؟ القطر بنحسبها، بنضربه في طاء أو في الباي، بيطلع لنا ايش؟ المحيط بيطلع 9000 ميل، حوالي 14700 كيلو متر. المحيط مش 25000 إلا 100 ميل أو 40000 كيلو متر، أقل بكثير. قال لك والشمس والقمر جرمان صغيران، كل منهما، يعني القمر طلع قد الشمس بالضبط، يعني تخيل، لا فضل للشمس عليه. قطر القمر كقطر الشمس 51 كيلو متر. ما شاء الله، يا فرحتي بالشمس هذه. نجيبها بكره هيك وننزل القمر ونربيه عندنا في المزرعه. يربوه هنا والله، يربوه في مزرعه في امريكا، القمر الصغير هذا البسيط. قال لك وهذول الاثنين بلفوا حول الارض بشكل دائري. هيك مش هيك، مع ان اللي بنشوفه كل يوم احنا، وبمبدا حتى الزيتتك استرونومي طريقه الزيتتك هذه، احنا ما بنشوف الشمس بتطلع هيك، بنشوف فجاه اللي هي طلعت هيك وبتمشي وبتغيب. هيك بصير ابدا. شوفها بتطلع هيك، صح، من الشرق، وبتطلع في شكل منحني راسي. انحناء راسي فوق، راسي عمودي، مش دوران افقي. تضحكوا على مين قاعدين انتم؟ وبتطلع هيك وبتصير فوق روسنا تماما، وبعدين تتدلى للغروب، ثم تغيب بالطريقه التدريجيه اللي احنا عارفينها. وهذا النمط لا يمكن يفسر بأرض ماذا؟ طبق مسطح. يفسره فقط ماذا؟ أرض مكورة وبتلف حول محورها، صحيح؟ بإزاء الشمس. بغض النظر عاد الشمس اللي بتلف حول الأرض أو الأرض اللي بتلف حول الشمس، هذه الظاهرة بتضلها نفس الظاهرة. انتبهوا، بتضلها نفس الظاهرة، إنه الشمس تأتي من الشرق، تعلو رأسيا حتى تسامت الرؤوس، ثم تتدلى للغروب إلى أن تغيب. واضح؟ الأرض مسطحة ولا تقدر تفسها بالمرة تماما، وبتعطينا ظاهرة أخرى كاذبة بنشوفهاش، مش موجودة، عشان تفهموا كيف علميا نفكر. طيب ما علينا. قال لك هي الشمس وهي القمر وبلفوا فوق الأرض بشكل دائري في دائرة قطرها 4800 كيلو متر، وهما على بعد حوالي 35 كيلو متر فقط فوق. اضرب عصاي هيك، مقرة العصا ممكن تضرب الشمس تجرحها. فوقيك قريبات جدا، مش 150 مليون كيلو متر الشمس. والقمر كم؟ 400 ألف كيلو متر، حوالي نص مليون يعني. هذيك 150. لا هم الاثنين هيهم هنا 35 كيلو متر بس، وبيغيبوا. وعشان هن صغار ليش صغرهم؟ طيب من يقول لي ليش هم يعني اختاروا أن يصغروا الشمس بالذات؟ لأنه الشمس لو كانت كبيرة، لو كانت بس بحجم الأرض، مش 1,350,000 مرة حجم الأرض، هذا الواقع طبعا. لا، لو كانت بحجم الأرض أو حتى 7 أعشار حجم الأرض، كان ايش حيصير في ليل نهار دائم على كل الأرض، ومش حيكون في ليل هنا ونهار هنا، كله حيصير ايش؟ هي الأرض وهي الشمس، خلاص نهار، صح؟ زي ما تجيب ورقة أنت وتسلط عليها أي مصباح هي فوق، بتصير كلها أي منارة. وهم قالوا الشمس لا تذهب تغيب خلف الأرض المسطحة أبدا. فعشان يتأتى لهم تفسير الليل والنهار، قال لك صغيرة، هي صحن صغير أصغر من الأرض بكثير، غلبانة. فطبعا لما تصير صغير كثير والأرض أكبر، هي الشمس فتضيء ما تحتها، يصير في نوع من من تسليط ضوئي، من تسليط وتركيز ضوئي. فالمنطقة اللي بتكون عليها الشمس مسلطة هيك، إيش بصير؟ بكون فيها نهار وبتغيب. هذا أيضا يفشل كمان، ولا يفسر لنا أنه المفروض الشمس في هذه الحالة إيش تعمل؟ طيب أن تضيء نصف الكوكب. وعلميا والكل بيعرف هذا، أنه في كل لحظة نص الأرض نهار ونصها كقاعدة، طبعا كقاعدة. على طريقتكم انتم بهاللمبة الصغيرة اللي بتدور فوق هذه، يمكن اللي معلقة بسلك عادي، معلقها الشيطان الرجيم ولا مش عارف مين، ولا ثور أبو قرنين معلق الشمس هيك فوق، يعني يمكن عشر الأرض بيكون ليل، 19 عشرها نهار و19 ليل، وهذا كلام فارغ وغير صحيح بالمرة غير صحيح. طيب قال لك القمر زي هيك،
في قصة أصعب من هيك، وهذا خذوها وارموا بها كرة في وجه أصحاب العقول المسطحة. سامحوني، أنا للأسف بحب يعني ما أدخلش في المزاح هذا وكذا، لأنه ممكن يؤذي الآخرين، وأنا متأسف لهم حقيقة، بس ما بعرف، أعصابي هيك في طبيعتي، فيسامحوني حقيقة. أنا أتأسف إذا كان هذا يجرحهم، لأني ما بحب أسيء لأي إنسان أو لأي ناس، يعني مجموعة، ما عنديش مشكلة مع واحد يعني أو اثنين، المجموعة ككل هيك ما بنحبش. فيا إخواني، في ظاهرة صعبة جدا جدا يستحيل قرص الأرض هذا، الطبق هذا، صحن الطعام هذا، أن يفسرها. الخسوف والكسوف، صح؟ كيف يتم طيب؟ تقولوا هي الأرض وهي الشمس وهي القمر ولف يا أبو لفاف، كيف بصير الخسوف والكسوف طيب؟ لأنه إحنا نموذجنا مختلف تماما، أرض، شمس، قمر، بيجي هذا بين هذا وهذا، هذا بين هذا وهذا، يفسر 100%. والعجيب أنه الناس من زمان بفضل الله علماء الفلك كذا يحسبون لك مواعيد خسوف الكسوف بدقة شديدة، الآن بكسر من 10,000 من الثانية ل1000 سنة قدام بيحسب لك متى حيصير الخسوف والكسوف. علم دقيق يا أخي، فاهمين كل شيء، بيعرفوا لك كل ما يتعلق بهذه الأجرام الثلاثة. أنتوا كيف بتفسرون الخسوف والكسوف؟ عاد بالطبق تبعكم هذا وفوقيه لمبتين، واحدة ضعيفة واحدة قوية، واحدة 10 واط واحدة 1000 واط، هذا القمر وهذا إيه؟ شمس، وبلف المسكنات هيك. قال لك في جسمين، تو بوديز، أيوة، مش مرئيات، أكيد مش مرئيات لأنه حنشوفن، ومش قابلات للرصد كمان. يعني أنت ما تعبش راسك إنك حتشوفن، مش حتشوفن، لا تجيب كاميرا أم زوم هذه ولا تجيب تلسكوب، مش حتشوفن. يعني دخلنا احنا في الخرافات، دخلنا في الماورائيات. وليه أنا أسلم لك؟ على إيش دليلك؟ قال لك هيك جسم اسمه عدو الشمس. تعرفوا الأنتي كرايست؟ المسيح الدجال اسمه أنتي كرايست، الأنتي يعني أنتي كرايست، هذا اسمه أنتي سن. الأنتي سن، وفي عندنا إيه؟ الأنتي مون، وعدو القمر. لما يجي هيك بيخسف القمر، فالقمر يا حرام بصير أسود أسود وبيبين. وينه هذا؟ قال لك موجود بس بنشوفوش. أيقنتوا إن احنا قدام هذيان ولا ما أيقنتوش بعد؟ ليه هذا؟ ليه الانتحار العقلي والعلمي؟ ليه الاستهبال هذا على الناس؟ إيش بدكم؟ أنا ظني هؤلاء بصراحة موزعون ما بين أحمق والله عظيم، وما بين واحد جاهل أو يستغفل ما عندوش أي مبادئ يفهم في العلم كله أصلاً، وما بين واحد منتفع طبعاً. وعلى فكرة الغرب هذا ما شاء الله عليه، يعني تعمل أي جمعية أي استهبال بيجوك ناس وبعطوك إيه؟ دونيشنز، تبرعات، وبصير لك فلوس. عايشين على الهبل هذا بصراحة. وما بين ناس عندها هوس ديني، بده الدين زي ما هو فاهمه، انتبهوا، زي ما هو فاهمه يطلع صح، ولو إيه أكذب كل شيء، حكذب حتى نفسي. صح، ما بتخدم الدين أنت، كما قال غزالي وابن القيم، أنت هيك بتصير إيه؟ ضد الدين، ولا مش صحيح؟ تضعف ثقة الناس بالدين. فهذا باختصار قضية إيش؟ نظرية الأرض المسطحة. بقت النقطة الأخيرة، أدلة سريعة على أن الأرض كروية غير ما ذكرناه. ذكرنا الخسوف والكسوف، شفتوا كيف 100% من أيام إيه؟ أناكساغوراس، مرورا بمن ذكرنا. في أدلة كثيرة جدا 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 يا إخواني على أن الأرض فعلا كروية، وغير دليل إيش كذا. خلينا نشوف شعاع الليزر هذا، تجربة عملوها وإحنا تبعناها في دوكيومنتري أو فيلم وثائقي بثته إيه؟ ناشونال جيوغرافيك، وحتى تاعت أبو ظبي جابته مترجم، بارك الله فيهم، جميل. واحد يبدو أنه ما كانش بآمن أنه الأرض إيه؟ مكورة، لا إنها مسطحة. حنخليك بديك وبعينيك تلمس إنها إيش؟ مكورة. قال ورجوني كيف؟ وفعلا الرجل كان يعني منصفا وذكيا، قال صدمة بالنسبة لي، صدمة أنه تداعت قناعتي في دقائق بالدليل المحسوس. قال صدمة إلي، شوك، يعني شوك كبير، لأنه كان حاشي مخه إيه؟ بعدو المسيح هذا، عدو الشمس، عدو مقتنع كان. فمس بالإيدين، هاي، وليس من رأى كمن إيه؟ سمع. شوف بعينيك، تجربة بسيطة وغير مكلفة. تأتي إلى ليك أو بحيرة كبيرة، بحيرة كبيرة وممتدة، كويس؟ يعني شو عليها أحسن من إيه؟ من البحر. البحر أمواج وهيجان، صح ولا لا؟ البحيرة ساكنة هادئة وكبيرة، طول 10 15 20 كيلومتر، جميل. وتأتي بقارب عليه ناس يقودوا، كويس؟ وتأتي بلوح خشبي هيك، عرض هيك مثلا وطويل 4-5 متر، تثبته على القارب، ثبته، تحطه هيك بأي طريقة، ومدفع ليزر قوي،
يعني يقدر يرمي شعاع ليزر 10 كيلو 15 موجود طبعا. مدفع ليزر مرتفع على الأرض هيك مثلا متر ونص، كويس. يطلق هذا شعاع يمشي. الآن عندنا احتمالان: أن تكون البحيرة هذه كلها لبعد 17 كيلو متر، أن تكون ماذا؟ مسطحة تماما، لأن الأرض مسطحة وفيش أي تقوس. العين تراها مسطحة على كل حال، فعلا تشوفها مسطحة. هي في الواقع قال لك ممكن تكون مش مسطحة، يصير فيها تقوس من غير ما تشعر. حنختبر سهلة جدا بالليزر. نطلق الآن شعاع ليزر، هيو مرتفع عن عن سطح الماء مثلا نفترض نص متر أو متر، حسب حجمه، ما في مشكلة. نص متر مثلا مرتفع ويمشي. الآن شعاع الليزر موازي لسطح البحيرة، هذا السطح وهذا الشعاع. الآن هذا القارب يقاد بحيث يصبح في مواجهة الشعاع. سينزل شعاع الليزر على ماذا؟ على اللوح الخشبي. أول ما ينزل، عملوا هذه التجربة على بعد 150 متر، قريب جدا. قالوا نزل، قيسوا، اعملوا أول قياس. قاسوا، قال لك هيو عندنا ارتفاع مثلا 70 سم نفترض، أو 50 سم أو متر، حسب، ما عندنا مشكلة يعني، موجود هنا. جميل. قال لك روح ابعد. راحوا أبعدوا 5 كيلو. قاسوا، ارتفع الليزر. والله. ارجع مرة ثانية، فكر السفينة اللي بتروح، أول ما ينزل منها جسمها، صح؟ معناها الشعاع بده يضرب مش الجسم، يضرب اللي فوق، يعني بده يرتفع الشعاع، صح؟ ارتفع. روح 10 كيلو، راحوا 10 كيلو. ممكن يصل الشعاع، قال لك بركة الله وصل. حطوه 2 متر، ارتفع ل 2 متر. هذا الرجل قال لك أنا مصدوم، يعني معناها فعلا في تقوس يا عمي، يعني كأنه القرب صار تحت هيك، صح ولا لا؟ وهي اللوح، فدائما حيكون الشعاع فوق. كل ما يمعن في البعد الشعاع حيصير فوق، إذا أبعد وأبعد حيصير الشعاع في الهواء، وهذا حيصير تحت هنا. يعني هذه التجربة الذكية جدا والعملية والبسيطة، أي واحد بيقدر يعملها، مش مكلفة. القرآن الكريم يا أخي يا للهول أشار إليها، والله العظيم. قال تبارك وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ديب عميق يا أخي، شيء عجيب. القرآن عند محمد يعرف هذا. المفروض لو أي واحد عادي يقول لك محمد بحط أي كلام، بصفط قال فج عميق. ليه عميق؟ يقول فج نئي، فج قصي، فج بعيد، صح؟ هيتفلسف واحد زنديق، ويمكن عملوها قبل هيك. قال لك محمد بهتر في أي كلام، أستغفر الله، اللهم غفرا. لا يا حبيبي، هذا مش كلام محمد، هذا كلام رب محمد. وفعلا الآن بالطريقة هذه اللي يأتيك من بعيد، سواء من الصحراء أو من بحيرة أو من بحر، يأتيك من مكان بعيد فقط ولا بعيد وعميق؟ بعيد وعميق يا حبيبي. وأول ما يلوح منه طاقيته شعراته، الصواري، ذنين الجمل وراس الجمل، ومن صحيح بعيد. واضح يا إخواني؟ هاي واحد. نشوف كمان دليل آخر، الأدلة كثير جدا، ممل حتى سردها، كثير جدا. تعرفوا أنتم كوكب الأرض، العلماء الآن متفقون إلا المسطحون هؤلاء أو المسطحين عفوا، على أنه كوكب الأرض يسير باتجاه ماذا؟ باتجاه الشرق، يعني بيمشي من الغرب إلى الشرق، وهذا السبب الشمس تطلع من الشرق وبتروح على الغرب. فهمتوا كيف؟ هذا ABC فلك. طيب، فالأرض تتحرك حول نفسها على محور يميل على مستوى دورانها حول الشمس 23.5 درجة. واضح؟ هيك هاي المستوى 23.5 هنا. جميل. وبتلف حول نفسها بسرعة 1000 ميل في الساعة، سريعة، وحوالي 67,000 ميل في الساعة حول الشمس، وهي بتلف راحة سريعة، هي بتلف حول نفسها بالسرعة هذه، وهي 360 يوم السنة كلها، والفصول 4، ولا مش صحيح؟ وحاول نفسها 24 ساعة ليل نهار. انتهينا، صح؟ الحركة اليومية والحركة هذه المدارية السنوية. جميل. وعكس عقارب الساعة زي ما قلنا، من الغرب عفوا إلى الشرق، الساعة من الشرق إلى الغرب. طبعا خذ انت هيك شوف سكان الأرض هنا، إيش اللي بصير؟ الأمر بصير معكوس.
تعكس أشياء كثيرة في النصف الشمالي عنها في النصف الجنوبي. يعني الحركة كلها فوق عكس عقارب الساعة، صح؟ كاونتر يعني كلوك وايز. تحت كلها كلوك وايز، كلها مع عقارب الساعة حتصير في الجنوب. تخيل أنت الحين هي الأرض هيك ضخمة جدا جدا، وواحد واقف فوق في القطب الشمالي، حيكون راسه فوق هيك ورجليه تحت، صح؟ حيطلع هيك على القمر، حيشوف القمر جنب الأرض. هذا القمر وهذا الرجل، هي رأسه، تخيل معي. وصل شعاع هيك شعاع هيك. هذا البتم، هذا أسفل القمر، وهذا التب أعلى القمر. شوف الجنوب هنا، رجليه هيك وراسه هيك طبعا، وبحس حاله مشقلب، صح ولا لا؟ بس هو مشقلب فعلا. هاي وبمشي عادي، شوف حاله عادي. لما يطلع على القمر ايش لازم يشوف؟ التب تبع القمر بالنسبة لهذا حيصير ايش؟ أسفل بالنسبة لهذا، والأسفل تبع اللي فوق حيصير ايش؟ أعلى. واحد يقول لي وهذا ما بصيرش في في قرص، بصير في كرة سفيريكال شيب، شكل مكور. حتقول لي هذا نظريا صحيح، بس هل عمليا لو احنا طلعنا فوق في اقصى الشمال والتقطنا صورة للقمر، وافترض هي القمر انت هيك معك وهنا في هيك مثلث هيك وتحت مثلث هيك مثلا، لو التقطنا له صورة الآن من تحت حتصير صورة القمر مقلوبة بالضبط. وهذا يقدر أي واحد يعملها. إيش رأيك؟ واحد في الجنوب يلتقط صورة له ويشوفها، حيلاقيها مقلوب الصورة اللي بيشوفها من في الشمال. لا إله إلا الله، شيء غريب. وهذا ينطبق على نجوم السماء أيضا. إيش رأيك؟ مقلوب. وهذا الانقلاب ما بيكونش في الرؤية وزاوية النظر إلا بسبب أن الأرض ماذا؟ كرة وليست طبقا. ما تستطيع زي ما قال غزالي، هذه أشياء يقينية مش على خاطرك تنكرها رغما عنك. بعدين حركة الأعاصير والرياح في الجزء الشمالي زي ما قلنا عكس عقارب الساعة، من الغرب إلى الشرق، وهي تحت مع عقارب الساعة من الغرب من الشرق إلى الغرب. وحتى دوامات المياه، وهذا الشيء الغريب. وتقولي أنا بقدرش بنفسي إيش عرفني أرصد حركة الرياح والأعاصير؟ لا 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 لا، سهلة. حتى دوامات المياه فوق عكس عقارب الساعة، تحت في جنوب الأرض مع عقارب الساعة. يقول حتى الدوامات، أنا بدي أروح على المحيطات وكذا، سهلة جدا. حتى دوامة المغطس تبعك، مش عندك بانيو في الحمام؟ بانيو مليه مية وسكره، ومليه مية، بعدين قيم السداد هذا، مزبوط؟ فوق في النصف الشمالي من الأرض، هذا حسب حركة الأرض الكرة، في النصف الشمالي بتصير الحركة عكس عقارب الساعة. طبعا أي واحد يختبرها. تحت بتصير مع عقارب الساعة. فقط هذه ظاهرة لا تفسير لها إلا لأن الأرض كرة وتدور. أكثر من هيك اختلاف. طبعا لو تسأل أي طيار بايلوت، تسأل وطيرون بالآلاف، يعني الطيور في العالم بالآلاف وكلهم متعلمين وعندهم مبادئ الرياضيات والهندسة والطبوغرافيا، فاهمين يعني مش أي كلام، يعني عندهم مستوى. تقول له أنت كيف بتسافر؟ قال لك واضح، تعلمناه وبنطبقه ونشوف يوميا. نحن نسافر في خطوط مستقيمة حول كرة. الطيارين بنسأل الفلات ايرثرز، يا جماعة والطيارين، قال لك متآمرون. شو؟ متآمرون، كونسبيرسي، خبيها. يا جماعة يا جماعة صلوا على النبي، كل الطيارين يهود ومسيحيين ومسلمين وبوذيين وملاحدة أولاد كذا وكذا. قال لك متآمرين. طب ايش الحقيقة؟ اكشفوا لنا الحقيقة. قال لك الطيارين كلهم الكذابين هذول متآمرون. شوف هذا الانتحار العقلي. هذول بيسافروش في خطوط مستقيمة حول كرة، كذب، بل بيسافروا في خطوط مستقيمة بشكل دائري فوق قرص. طبعا هذا لو تقول لأي طيار سوف يغرب في الضحك، يعني يضحك ويلتقي ويقع على قفاه كما يقول العرب. يقول لك هذا هبل. تعرف ليه؟ لأنه بالطريقة هذه لما تسافر في خطوط مستقيمة أنت حول كرة، المسافات تتقاصر. لو كان سطح هيك المسافات تصبح طويلة. وإحنا الرحلة اللي بنفهمها عمليا ونظريا تستغرق 7 ساعات، على طريقة التصليح تبعتك ممكن تستغرق 15 ساعة. قال لك أيوة هيك، بس هم شوف التيبلز، الجداول كلها مزوروها عليكم وبعطوكم أرقام وأشياء كلها غلط.
اصحى تنخدع لاجل الله، اصحى يضحكوا عليك، هيهبلونا. انت فعلا حتصير انسان غلبان، يعني حتصير اهبل اذا صدقت بالهبل هذا، وانه العالم كله متآمر والدنيا والاخره والله والقرآن كله متآمر. ايش الكلام هذا يا اخي؟ جنون، انتحار حقيقي. قال لك اصحى تصدق كله كذب، حتى يا طيار انت احنا افهم منك، بنطيرش بس انت بتطير احنا افهم منك، كله هذا مزور مزور. وهذا الاشياء يا اخي. طب الساعه مزوره لاجل الله وحبا في الله، عندي ساعه انا، طيب بتقول لي 7 ساعات الرحله على طريقتك المسطح هتاخذ 15 ساعه، حيسكت هو يقول لك انت مجادل، يبدو انك مجادل، يبدو انك ضالع في المؤامره، بعطوه فلوس صح، من دفع لك؟ هي طريقتهم، شيء جنون، شيء عته. طب الجي بي اس عندي في السياره هذا وعندي في التلفون تبعي، قال لك اجهزه الجي بي اس في العالم كله معادة استخباراتيا، المخابرات الهيمنية العالمية لعبت فيها كلها، بتلعب فيها علشان تعطيك النتائج الكاذبة هذه المبنية على أنه الأرضية كرة وبتطير حولها الساتلايتس، وبتعطيك التمتم. الله يا أخي يرضى عليه التمتم هذا، بوصلنا على فرنسا كل مرة والله بدقة شديدة. تمتم هذا بيشتغل على 9 أقمار صناعية و10 أقمار صناعية، وكله بالطريقة اللي احنا فاهمينها. قال لك كل هذا مشغول عليه وملعوب به استخباراتيا. كم أكره نظرية المؤامرة، والله العظيم هذه نظرية الجنون والانتحار والعته، conspiracy theory. تعرفوا ليه؟ ونظرية المؤامرة على فكرة أضعف نظرية يمكن أن تخرج بها على مجادل لك. قل لي ليش طيب؟ لأنه في مبدأ بسيط جدا جدا، مثل ما أشار الكاتب المشهور مفكر مايكل شيرمر، كان نظرية المؤامرة بسيطة، هذه حد بسيط جدا، كلما زاد عدد الضالعين فيها كلما تعرضت لنقطة انكسار أو هشاشة بسرعة. يعني بلغة عادية، هذا شو الكلمة، هذا كلام حلو جميل بس مش مفهوم للناس عادية. يمكن ببساطة السر في قلبك هو السر، هيك العرب يقول لك السر من طويت عليه، فإن علمه 2 خرج عن أن يكون سرا. ليش؟ لأنه فعلا طول ما هو في قلبي والله ما حدا عارفه، وأنا بقدر أحلفك على المصحف والتوراة والإنجيل إنه ما حدا بيعرفه، أنا الوحيد اللي بعرفه. وحقول لك عندي سر ما حدا عارف ايش هو، مش حقول لك هذا سر صح. طب لو انا قلت له محمد مثلا، ما بقدرش بعد هيك احلف بنفس اليقين انه ما فيش حدا بيعرفه الا احنا 2. بقدرش احلف على غيبه، هيك بسموه لغة الفصحى، لا استطيع ان اقطع على غيبه، اقطع على غيبي انا عارف حالي، الا ان اصاب لا قدر الله، لا قدر الله ولا انتم بالالزهايمر هذا وبالخرف الدمنشا، ويمكن اكون قلته مش داري، بس طالما مخي معاي بعرف اقطع على غيب نفسي، لكن لا استطيع ان اقطع على غيبك او غيبه او غيبه او غيبه، صح؟ طبعا. طب كيف مش محمد 30؟ لو اجوا قالوا لي سرك انكشف، اقول لهم عاديه جدا، بتصير في احسن العائلات، لانه 30 واحد هذا قال لمرته، هذه قالت لصاحبتها، هذا قالت لطليقها، هذا انكشف. طب كيف لو كانوا 300؟ انسى. كيف لو كانوا 3000؟ طب 300,000؟ طب 30 مليون؟ انتوا عارفين نظريه الارض الكرويه هذه، الكونسبيرسي هذه المؤامره عليها، مين الضالعين فيها؟ كل علماء الفلك والرياضيات والجغرافيا والطبوغرافيا والملاحة والأرصاد الجوية وكل البايلتس في العالم وكل شركات الطيران صحيح؟ وكل وكالات الفضاء، مش ناس لحالها، في وكالات روسية وغير روسية وصينية، كل وكالات الفضاء، وخذ عاد وكل علماء الفيزياء وكل المؤرخين اللي حكوا عن وكل مؤرخي الفكر والفلسفة والعلم وضالع فيها كمان فيثاغورس وأناكسورا وأفلاطون وأرسطو والإدريسي وابن رشد، وكل اللي قالوا إنه الأرض كروي. هذه مؤامرة ومش مكشوفة يعني، وأنتوا بس اللي كشفتوا عنها يعني، وتستمر المؤامرة. كلام كما يقال يضحك الثكلى ويبكي الموتى، زي ما قلنا اختلاف المناطق الزمنية، صح ولا لا؟ روح أنت الحين اتصل بصاحبك في أستراليا، شوف قديش ساعة عنده، في كاليفورنيا شوف قديش ساعة عنده. هذا ما بيكونش إلا إلا على أرض مكورة وبتدور بالطريقة اللي ذكرناها. مش هيك بس، اختلاف الليل والنهار بالطريقة اللي شرحناها، نص ليل نص نهار وباستمرار، وما واحد بيقدر يسبق الثاني، واختلاف مدة الليل والنهار من فصل لفصل، وفي منطقة عنه في منطقة أخرى، صح؟ يعني نيجي في الصيف ونأخذ النصف الشمالي من الكرة الأرضية، خط الاستواء فما فوق، في العروض بسموها العروض العليا،
دوائر العرض العليا. كلما صعدنا مع دوائر العرض العليا في الأرض إيش بصير؟ إيش بصير في الصيف؟ في الصيف النهار ماذا؟ يطول يطول يطول. ومشكلة بيعرفوها اللي بيعيشوا إيش؟ في الدول الإسكندنافية، وفي شمال كندا من فوق عند القطب، يا مساكين هذول بصوم 21 ساعة و22 ساعة و23 ساعة، وكل ما تطلع فوق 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 وتصير عند الدائرة القطبية. ها وذكرهم بقضية الوزن كمان. ايش اللي بصير هنا؟ هيا الأرض مش هيك، الأرض هيك بتلف صح؟ قلنا 23.5 درجة محورها الرأسي على إيه؟ على مستوى مدارها حول الشمس، هي معنى بتدور هيك. هذا اللي بسبب إيش؟ مش بس الليل والنهار، واختلاف الليل والنهار في المدة من مكان لمكان، ومن دائرة عرض لدائرة إيه؟ عرض. الآن أنتم بتعرفوا الأرض مش بتدور كلها ككتلة واحدة، صح؟ جميل. النقطة اللي بتكون على خط الاستواء أسرع بكثير من النقطة هندسياً اللي بتكون إيش؟ في القطب فوق أو تحت. هتقولي كيف أسرع؟ ما هي الأرض شغلة هندسية سهلة جدا جدا. بدليل حنشوف النقطة هذا الحين في خط الاستواء في 24 ساعة كم قطعت في الفضاء؟ مسافة هائلة صح؟ النقطة اللي فوق كم قطعت؟ مسافة ضيقة. هذا معنى يقول علماء الطبيعة إنه إيه؟ النقاط فوق في الدائرة القطبية سرعتها أقل بكثير من إيه؟ من الأماكن والقطاعات الإيه؟ عند دائرة الاستواء، وهكذا. واضح؟ مفهوم هذا؟ هندسة جميل جدا. فقال لك فوق هي وهي الشمس لا تكاد تغيب الشمس، بل فوق في ذروة الدائرة القطبية. تعرفون ما الذي يحصل؟ على مدى 6 أشهر في السنة عذاب الحياة هناك، عذاب 6 أشهر الشمس تتدلى كل يوم عند الأفق، ثم لا تغيب، لا تغطس يعني، ثم تخرج مباشرة. أنت بتشوفها بتغيب، بطلت، يلا بطلنا، ترجع أشرقت الشمس، نهار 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 نهار، عذاب رهيب. واضح؟ في الشتاء يحدث ماذا؟ العكس، تمام؟ الليل بصير، وعكس القضية كلها دائما بكون إيش؟ تحت. شوف اعكسها تماما زي ما قلنا، عكس تماما. هذه الظاهرة اللي ممكن كل واحد يختبرها ويروح غادي يسافر إذا بيقدر يتحمل البرد هذا كذا، ويشوفها أنها فعلا تتحقق، ويعيش أشهر في النهار الموصول. حلو هذا زي حالاتي اللي بيحب يقرأ وبيحبش النوم، بكره النوم. يقرأ 24 ساعة متواصل ويأخذ أي مسهرات وضل له عايش. لا يمكن يفسرها الأرض الطبق صح؟ الطبق هذا الصخر الطائر لفوق بسرعة إيه 7 كذا في الساعة. آخر شيء إخواني وأخواتي الوزن. أول شيء ويت. ما هو الوزن؟ هتقول لي الوزن قوة في الفيزياء. الوزن قوة اسمه اف، ويقاس بوحدة دولية اسمها ايه؟ نيوتن. تعرف ايزاك نيوتن؟ اسمه نيوتن ايزاك اسحاق نيوتن. ايزاك نيوتن اسمها هيك نسبة ايه الى ايه؟ ايزاك نيوتن اسمها نيوتن. ايش هو القوة هذه؟ هي مقدار جذب الأرض لايه؟ الكتل اللي فوقيها. فالمقدار الذي تجذب به الأرض 100 جرام بسموه إيش؟ نيوتن، 1 نيوتن. يعني معناها جسم وزنه كيلو 1000 جرام، كم لازم إيه؟ يكون نيوتن؟ 10 نيوتن. هذه هي إيه؟ الوزن. هذا هو إيه؟ الوزن. سهل مفهوم. قال لك الأرض مش مسطحة ومش طبق، الأرض كرة. وذكرت لكم أن النقاط اللي بتكون على الإكويتر أو خط الاستواء بتكون أسرع بكثير من النقاط اللي بتكون إيه؟ فوق. جميل؟ واضح؟ طيب إيش معناه الكلام هذا؟ هنشوف إيش معناه. قال لك معناه لازم يكون وزن الأجسام عند خط الاستواء أخف منه إيه؟ في القطب. ليش؟ ما فهمناش ليش؟ سهلة. أنتوا عارفين أي جسم بدور في عندنا إيه؟ قوة يجذب بها الأجسام إليه، وقوة بسبب هذا الدوران تنبذ الأشياء عنه، سموها الطاردة المركزية أو النابذة المركزية. وواضح أنها تعمل عكس إيه؟ الجاذبية. يقول له تعال، هذا بيقول له روح. واضح؟ معناها تضعف الجاذبية ولا إيه بتقويها؟ تضعف. معناها كل ما كانت السرعة أكبر الجاذبية بتضعف ولا بتقوى؟ بتضعف. وإحنا قلنا قبل شوية أنه عند خط الاستواء السرعة إيش؟ أكبر. معناها السرعة النابذة حتكون إيش؟ أقوى، الجاذبية أضعف. إذا كانت الجاذبية عند الإكويتر
أضعف منها عند القطبين، معناها لازم، وهذه تجربة سهلة مش حتكلفني حاجة، حتكلفني جسم هيك 10 كيلو أو 90 كيلو أو 100 كيلو، وميزان شد، ميزان زنبركي. بتعرفوا ميزان؟ طبعا العلماء كلهم ولما بيحددوا الوحدات الدولية هذه بيستخدموش الميزان أبو كفتين، إن شاء الله إيش ما يكون دقته، بيستخدموا الشد. هنشوف ليش، ذكاء علماء. ميزان الشد لأنه جاذبية تشد. جميل. قال لك فعلا أخذوا وزن حوالي 85.5 كيلو، وزنوه عند القطب فطلع وزنه كذا. نزلوه نفسه وزنوه بميزان الشد الزنبرك عند خط الاستواء، طلع أقل بكيلو، نزل. ليش؟ وكيف؟ ما قلنا ليش؟ لأن الجاذبية أضعف، السرعة أكبر. معنى الأرض فعلا كرة وبتدور بالطريقة هذه، وبتدور بالطريقة هذه، مش طالعة لي هيك صح ولا لا؟ مش هيك. برا انت خذ الخذروف، شو لما تقدر تعمل هيك بعد قليل بتحس انه بده يهرب منك، صح؟ هذه النبذة المركزية. واحيانا اذا مش محكم ربطه ماذا بروح منك، بروح الخذروف هذا الحجر الحامل ولا مش صحيح؟ هذه فأما القرص هذا اللي طالع هيك لا يفسر لنا هذه الظاهرة. أخيرا، ليش يستعمل العلماء ميزان الشد؟ هتقولي مفهومة، صح، وأكيد مفهومة. لأنه لو بده يستخدموا ميزان أبو كفتين، الميزان نفسه والسنجات نفسها كلها هتخضع للمبدأ، صح ولا لا؟ كلها هنا حتكون أثقل، هنا حتصير أخف، بمعنى حيكون وزنه هنا 85.5 وهنا 85.5 نفس الوزن. هقول لك لا، أنت فاتتك مبادئ الفيزياء، مش ميزان بكفتين. العلماء أذكى من هيك يا حبيبي، من أول يوم قالوا لا، ميزان شد، لأنه ميزان الشد، قوة الشد لا تتأثر الآن، هنا الشد أقوى، هنا الشد أضعف شوية، وفعلا وضح الفرق. وهذه تجربة عملت عدة مرات. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.